اولا الواحد لازم يعمل فيلم ممتع، فيلم مسلي ومصنوع بشكل جيد، وما يتعالاش على الجمهور او ما يستسكاش على الجمهور يفتكر انه انصح منه، وتعمله دعايه كويسه وتوزعه في توقيت كويس. لو عملت العناصر دي ولو حققت العناصر دي اعتقد ان عندك فرصه كويسه ان الفيلم ده ينجح، بعيدا عن مين اسم النجم اللي بيمثل فيه. حلقة جديدة من البودكاسترز، وبالتالي أنا وكيمو مسميين الموسم ده موسم العمالقة، لأن احنا الموسم ده مش جايبين لكم غير عمالقة في كل المجالات. النهاردة معانا مجال الإنتاج. ازيك يا مسيو حزي؟ ازيك، عامل ايه؟ أخبارك ايه؟ ازيك يا بس، ازيك اكسايتد كده. هنشرح للناس ايه اللي بيحصل في عالم الإنتاج. يعني هنحاول نشوف. قبل ما نبتدي بس كيمو عنده حاجة عايز يقولها للجمهور. ده انت حطتني في حته صعبه قوي قدام منتج. وريني بقى تعمل ايه، وريني ابداعك. يا جماعه لو بتحبوا الافلام وبتحبوا الانتاج وبتحبوا كده ايه الجيل الجديد والافلام الجديده قصيره وطويله، اعملوا لايك وشير وسبسكرايب بقى وظبطونا. هو اصل هو في تحدي كل حلقه على حسب مين اللي معانا بيدي الحته اللي هي بتاعت لايك وشير، وعارف انت الحته التشيزي دي. بس لازم تبقى في وسط حاجه حاسس انها فيها لازم يأيفها على اللي موجود. فاهم قصدي؟ صح. انا كنت لسه ما بعملش افلام قصيره كتير، بس يعني بحب الافلام القصيره جدا. انا بخاطب الجميع. بخاطب انا راجل، انا بحب ادخل الناس كلها في الموضوع. الاندستري كلها. انا كنت لسه بقول له بره، بقول له حفظي بره، بقول له انت بالنسبه لي المنتج العصري بتاع الزمن الجديد، الجوكر. اللي هو دخل كده، عارف، بيحاول يغير الاندستري، وفي نفس الوقت بيحاول يظبط الاندستري للطريقه الجديده. بيلمعها بالظبط، الانترست الجديد او الشكل الجديد. من اول بقى ان هو بيجيب ناس جديده خالص فجاه يكتشفهم، او يعمل طريقه افلام مختلفه خالص، او حتى تسويق الافلام بتاعته للاندستري نفسها. فاحكي لنا، انا يعني النهارده عايزينك تحكي لنا الجديد منه. عايز نبتدي بايه النهارده؟ هنبتدي اول حاجه. لا اصل انت بتقوله ده بالنسبه لي فعلا كانت بدايتي كده. يعني انا كانت بدايتي الفكره كلها ان انا يعني كنت عايز فعلا يعني زي ما بيقولوا، عارف المصطلح يمكن بيستخدم كتير اليومين دول، كلمه disrupt، انك تهز كده المنظومه وتحاول تخلي الناس يعني تبص الموضوع بشكل مختلف. ان احنا فكرة الوجوه التقليدية بقى، سواء مش بس على فكرة قدام الكاميرا بس. يعني انا الموضوع بالنسبة لي بدأ بفكرة ان انا كنت بشوف ناس موهوبة ومش عارفة تطلع اللي عندها الحكايات او الصوت المميز اللي جوه كل حد فيهم، سواء كاتب او مخرج او صناع بشكل عام. لان انا يعني لما بدأت اشتغلت مع ناس انا بعتبرهم صناع محتوى في السينما. يمكن كلمة محتوى في بعض السينمائيين بيتضايقوا منها، يعني عشان هي دلوقتي بقى ليها معنى آخر. بقى ليها معنى آخر. بس هي الحقيقة بتكلم على السينما، هم صناع أفلام، يعني بيكتبوا بيمثلوا، أحيانا كانوا بينتجوا أفلامهم بشكل مستقل. فالموضوع بالنسبة لي كان فعلا كان في تحدي كده، ان ازاي الناس دي تلاقي مساحة المين ستريم، يعني انها ازاي تدخل المين ستريم مش الكوميرشال، كوميرشالايز صح. مين ستريم بالنسبه لي ما هو يعني احنا كل شغلنا كوميرشال، لان احنا ما بنعملش حاجه عشان نعرضها عرض ثقافي فقط وبعد كده تتعرض. هاجي لك يعني سؤال بس بس اكيد هنتكلم في الحته دي. انا يعني في ناس بتصنفني شويه منتج افلام مستقله ومهرجانات وكده، هذا حقيقي. لكن يعني بشوف التصنيف ده مش يعني هو حاجه ما تعبنيش، بس هو في نفس الوقت هو مش صحيح قوي، لان لا انا بهتم جدا بالافلام تحقق مكسب، يعني لما يجي من وراها بروفيت، نعرف نشتغل، نعرف نعيش، نعرف ناكل عيش يعني. طب انت دلوقتي الحقيقه الرجل ذو 100 قبعه، يعني انت كنت سيناريست ولا مؤلف ابتديت؟ عشان هي بتفرق. سيناريست هو يعني بص، انا اول 3-4 افلام كتبتها، يمكن اول 3 افلام كان القصه السلم والتعبان صح. يعني الاول السلم والتعبان كان طارق العريان. القصه الاول كانت يعني جايه من عند طارق. صحيح طبعا اشتغلنا عليها وغيرنا فيها حاجات، لكن البدايه كانت من عنده. كتبنا سيناريو مع بعض، يعني كنت سيناريست لكن في تيتو برضو قصه طارق، كنت انا سيناريو حوار. ملاكي اسكندريه قصه وائل عبد الله، فكان برضو يعني عارف كان دايما في مشاركات كده في البدايه مع ناس اكتر خبره مني يعني.
لغايه ما قررت في وقت ما ان انا عايز اكتب موضوع من اوله لاخره، يعني قصتي يعني وسيناريو وحوار تاليفي بالكامل. البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود بودكاسترز X2 وليك خصم 100 جنيه على اول اوردرين. لو هنا بقيت اقول لا انا مؤلف وسيناريست مش بس لا دي بتاعتي. بالظبط. وهي بتفرق على فكره، بس انا بشوف ان ودي حاجه عامه انا حابب اقولها ك ممكن تسميها نصيحه، ممكن تسميها الخبره اللي خدتها على مدار ال20 سنه ولا حاجه 20 سنه اللي انا شغال فيهم في المجال ده، ان انا بالنسبه لي مش الاهم الفكره او القصه، لا الاهم هتحكي ازاي. سواء انت كاتب بتحكي على الورق او انت مخرج بتحكي على كصوره بصريا، انا بشوف هتحكي ازاي بالنسبه لي هو ده اللي فيه المتعه وهو ده اللي فيه التحدي اكتر من هتحكي ايه. ما هتحكي ايه؟ ما في افكار عظيمه وبتطلع افلام وحشه قوي وفي افلام جيده جدا، بس الموضوع نفسه او الفكره ممكن تكون عاديه لحد ما. المفروض ان انت تسعى ان يكون عندك الاثنين، ان عندك قصه عظيمه وتحكيها بشكل عظيم. يعني ده عشان تعمل الهدف. عمل عظيم. ده الهدف، ان انت عشان تعمل عمل تقدر تقول عمل يعني يعيش، يبقى خالد او يعيش عقود او فترات طويله، لازم طبعا يبقى فيه يعني مضمون، يبقى فيه مغزى، يبقى فيه ما بحبش كلمه رساله على فكره، انا بكره كلمه رساله، ما بحبش فكره انك تقعد تدور على رساله وكده. لا شكرا الموضوع ده بيعصبني لما انت برضو رساله ايه يا جماعه؟ ايوه صح واحده يؤدي الرساله يا جدع. لازم نبالغ يعني. لا بس هو في مدرسه دايما بتقول لك انه العمل عباره عن ورق، الورق بيتكتب بيبقى عظيم، وبيتحكي ازاي بيبقى اعظم، او ممكن يتحكي بوحاشه، بس بما ان الورق جامد بيفضل العمل برضو تقدر تتفرج عليه، لان بيبقى فيه استرسال في القصه، بيبقى القصه نفسها واصله للمشاهد. يعني برضو انا هفاجئك شويه بالرد ده، ان في مبالغه شويه في الوسط بتاعنا، بقول لك احنا مشكلتنا كلها ورق، وان العمل اساسا هو سيناريو فقط. في مخرجين عظماء بيبداوا افلامهم ب20 ورقه مش سيناريو حتى، وبيصنعوا منهم فيلم عظيم. ازاي؟ تقول لي بقى ازاي يبقى مخرج بيبدا بسيناريو اصلا مكتوب ك في مخرجين بيعتمدوا على مدرسه ممثلين غير محترفين، في قدر كبير قوي من مش الارتجال العشوائي، بس انت بتحط التتابع او بتحط الهيكل او بتحط الفريم، وساعات تجربه الممثل الحياتيه نفسها. يعني انا اشتغلت مع احمد عبد الله مثلا، احمد عبد الله السعيد اكتر من فيلم. اول فيلم عملته معاه كان فيلم اسمه ميكروفون. انا شفت السيناريو بتاع ميكروفون، ما كان معايا 2 شركاء ساعتها، كنا بنعمل افلام مع بعض، كنا عملنا فيلم ساعتها كذا فيلم يعني. فجيت لهم بفيلم ميكروفون، قلت لهم ادي السيناريو. قالوا لي هو فين؟ هو ال20 ورقه دول؟ قلت لهم ايوه هو ده السيناريو ده حتى مفيش حوار. فين الحوار؟ فيلم قصير. فين بس انا ما خفتش من التجربه دي. النتيجه طلعت انا بتهيألي واحد من الافلام اللي انا بعتز بيها جدا في مشواري كمنتج، واعتقد ان هو من افضل افلام السينما المستقله ومن افضل افلام احمد عبد الله السعيد. وفيلم ما تقدرش تقول فيلم مثقفين ولا فيلم نيش، ولا يعني هو فيلم بيتكلم عن السين الاندر جراوند في الفن المستقل في اسكندريه، من فرق مستقله بيوصل رساله رائعه، جرافيتي ارتستس، حتى يعني كوميونتي مختلفه من الرساله. انت دور على الرساله براحتك، انا مش يعني مش هقولها عليها، مش هقولها لك. فده بدا بمجرد 20 ورقه زي اوتلاين. ففكره مبالغه شويه ان انت تقول لا ان ما في الموضوع هو كله سيناريو. لا هو مش كله سيناريو، هو سيناريو مهم جدا ايوه، بس في افلام بتعتمد اكتر على ان يكون عندك سيناريو مكتوب بكل دقه من اول جمله لاخر جمله، من اول لقطه لاخر لقطه. وفي افلام في مدرسه تانية في صناعه الافلام، مش بتعتمد بس على السيناريو. لا يعني فكره ان احنا نختزل كل حاجه في موديل واحد او في مدرسه واحده. انا يمكن اللي اتعلمته من خلال رحلتي كمان كحد بيهتم بيشارك في مهرجانات كتير وبيطلع على السينما الدوليه وبيطلع على مدارس مختلفه من السينما. لا مفيش نموذج واحد لصناعه السينما، مفيش نموذج واحد لصناعه الافلام. فعلى حسب انت كتاب او ملوش في كتب كتير قوي مختلفه عن بعض. جلامي لاب بريميوم سكين كير رينج للعنايه بالبشره، متوفر حاليا في مصر والامارات. انا اصلا عندي حاجه يعني
انت انا شايف ان انت دايما نظرتك مختلفه في كل حاجه، في الطريقه، أيوة. في الافلام اللي بتختارها، في الكلام ده كله. جا منين انت دخلت اصلا الانتاج او دخلت العالم ده، عالم الميديا ايا كان؟ هو كان مهندس اصلا. انت كنت مهندس وما زلت يعني مهندس لسه يعني، بس طبعا ما بشتغلش بتمارس الهندسه، ما بشتغلش بشهادتي قوي يعني. أوكي. ممكن تقول ان انا يعني بمارس يعني يوم في الاسبوع انا مهندس. بجد والله؟ يوم في الاسبوع. لسه لحد دلوقتي بروح بتروح المكتب؟ مصنع. بجد؟ بروح المصنع يوم في الاسبوع. مهندس ايه؟ انا ميتالورجي يعني معادن يعني معادن يعني فلزات وتعدين قصه كده. واو، انا ما كنتش عارف. انا عارف بس ما كنتش عارف ان انت لسه بشتغل في النحاس، بشتغل في صناعه، مجال صناعه النحاس. ده مجال العيله، شغل العيله من ايام جدي ووالدي يعني. بحاول لحد دلوقتي افضل مرتبط بشكل ما بالشغلانه دي يعني، لان في الاخر هي الاصل يعني بالنسبه لنا. بس الانتاج هو اللي خطف قلبك انا حاسس. السينما بشكل عام، الانتاج والكتابه، ويعني انا كان الهدف الاول ان انا ابقى مخرج يعني، قبل ما افكر انتج او قبل ما افكر الحلم اصلا كان من الاخراج. طب ما انت تقدر تعمله، ليه ما بتعملوش؟ مش لاقي حد ينتج لي. مش لاقي. طب انت ما اخرجتش مره كان مشهد كده وانت قاعد في حاجات؟ لا الصراحه ما اخرجتش، وكل شويه اجل الخطوه دي، اقول لا مش انا مش جاهز دلوقتي، اقول لا استنى لما اكون جاهز. أنا يعني مش عارف اكون جاهز امتى، يمكن بعد 60. طب وايه اللي هيخليك جاهز؟ هل انت بتدرس لها ولا لا؟ بدلع. انا مش بدلع، اتشغلت بالشركه واتشغلت بالانتاج واتشغلت يعني مسؤوليات كتير صراحه. مهرجان القاهره اخد 4 سنين من حياتي برضو، وخدني شويه من الانتاج برضو يعني. قعدت شويه مركز في ال4 سنين في المهرجان، فكل شويه اجل الخطوه دي، وكل ما اكتشف قد ايه هي صعبه كل ما باجلها اكتر يعني. العبء اللي على المخرج عبء كبير جدا يعني. انا بقول ان يقعد يحضر له قد ايه كل فيلم؟ ممكن يقعد فيه 2 3 مجهود بدني ومجهود ذهني ومسؤوليه وضغط اعصاب ويعني. ففعلا انا يعني انا يمكن من المنتجين المعروف عنهم ان هم بيدوا مساحه كبيره للمخرج. بالنسبه لي انا المشروع بيبدا بالمخرج يعني. في مشاريع بتبدا بالورق، وفي مشاريع تانية بتبدا بالمخرج يعني، على حسب نوع المشروع. لو احنا بنتكلم عن في نظريه يعني فكره سينما المؤلف. يعني ايه سينما المؤلف؟ يعني انت بتشتغل مع مخرج حتى لو مش هو كاتب السيناريو، بس يعتبر هو مؤلف الفيلم، لان هو يعني حط رؤيته الابداعيه، رؤيته هو بيحكي الفيلم ده ليه، والفيلم ده ازاي بعبر عنه بشكل شخصي، وقدر ان هو يحكي الفيلم بطريقه تخلي الفيلم ده هو ملكه هو وصوته هو، بالرغم ان هو ممكن يكون تعاون مع مؤلف اخر. فسينما المؤلف اللي هي في الغالب بتبقى سينما المهرجانات يعني. هي بتبقى افلام المهرجانات بتبقى معظمها بتنتمي لمخرجيها. في افلام لو هتبص مثلا للكلاسيكال سيستم بتاع الاستوديو سيستم بتاع امريكا مثلا، لما بدأ في الثلاثينات والاربعينات، وكانت هو ده يعني الفتره الذهبيه بتاعه الاستوديوز في امريكا من اول الثلاثينات لغايه الخمسينات يعني. الباور كلها كانت عند الاستوديو، بالتالي عند المنتج يعني. هو الاستوديو هو اللي بعين المخرجين. ممكن يبقوا على البيرول اصلا، ممكن يبقى موظف عنده، ممكن يبقى كاتب موظف في الاستوديو بياخد مرتب، ممكن يبقى الممثلين نفسهم بيتعاقدوا مع الممثلين. الممثل فلان او النجم الفلان متعاقد مع وارنر براذرز، ما يقدرش يشتغل مع حد غيرهم لمده 3-4 سنين مثلا. بيبقى عقد. فكان الباور كلها عند الاستوديوز. فالمخرج كان شخص بيأدي وظيفه يعني. مش بقلل من دوره طبعا. في مخرجين عظام يعني. افضل افلام في تاريخ هوليوود بالنسبه لي اتعملت في عصر الذهبي بتاع الاستوديوز يعني. افلام زي كازابلانكا مثلا يعني. ده اتعمل تيبيكال استوديو سيستم يعني. ما كانش فيه مخرج جاي واخد كل القرارات من يعني مسيطر على كل حاجه. لا، كان بيخضع لقوانين الاستوديو سيستم، وفي نفس الوقت جايد لاينز يعني للموضوع. مظبوط. وفضلت لحد على فكره يعني لحد دلوقتي. يمكن الدنيا ابتدت تتغير شويه. حصل تغيير شويه في اواخر الستينات والسبعينات بالذات، مع افلام زي ميد نايت كاوبوي او افلام زي يعني بص في طبعا مخرجين تحدوا السيستم يعني في الستينات، يخرجوا بره تحدوا السيستم وابتدوا يعملوا افلام بتعبر عنهم. وبدات هنا السينما المستقله في امريكا في الستينات والسبعينات. وانا دي السينما اللي انا حبيتها اكتر يعني. لو تقول لي لا بتحب الافلام الاستوديوز، الافلام البلوك باسترز، الافلام يعني انا حبيت اكتر السينما المستقله. السينما المستقله اللي بتنتمي لمخرجيها ولصناعها، مش بتنتمي للمنظومه
او البيئه او الاستوديو او الكابيتال يعني اللي بحط الفلوس. فاهم قصدي؟ لان انا بالنسبه لي دي الافلام اللي بلاقي فيها بتلمسني اكتر، بلاقي فيها متعه اكتر. واحنا دايما في مصر عندنا مفهوم خاطئ للسينما المستقله. انا كنت لسه هسالك كده اصلا في مصر اصلا. لا انا كنت عايز اخش في الديفينيشنز اصلا بتاعت انواع السينما الافلام المستقله وكده يعني. لانه في عايزها بالانجلش وبالعربي، لانه الناس بتتلخبط بين الشورت والموفي والفيلم والاندبندنت لان انت بتروح لو انت زرت مهرجان وانت مش راجل في المجال بيبقى عندك حاجات كتير قوي انت مش فاهم اصلا انت عايز تخش ايه. لان انت مش فاهم ده ايه. فاهم عايز اقول ايوه انا اتفضل. لا انا كنت هقول لك بس انا بالنسبه لي انا بما ان احنا كنا لسه بنتكلم على التغييرات اللي حصلت من ايام الاستوديوهات في امريكا. في مصر انت جيت، انت كنت هندسه، فانت دخلت فجاه على حاجه جديده وانت اصلا بطبيعتك عايز تشوفها بطريقه مختلفه. ايه المشاكل اللي انت كنت شايفها وكنت عايز تعمل تغيرها؟ يعني ايه اللي انت كنت شايفه مشكله في الصناعه وكنت شايف ان لا انا هخش عشان اغير ده؟ انت قلت disrupt في الاول. اول مفهوم خاطئ كنت عايز ولسه لحد دلوقتي ببذل مجهود كبير قوي ان انا افهم الناس فكره ان المنتج مش شرط هو الممول بتاع العمل. يعني عندنا دايما فاكرين المنتج هو الشخص اللي بيدفع الفلوس. بجد انا كنت فاكر ان هو ده بس. طب شفت بقى حتى انت انا بره هي دي ودي اللي انا كنت عايز ابتدي بيها الحلقه، بس عشان احنا دخلنا فجاه في المواضيع. انا اصلا كنت عايز اشرح في الاول ان كميه انواع المنتجين اللي موجودين في الست الواحد في الفيلم الواحد. في منتج فني، وفي اللي هو المنفذ اللي هو الاكزيكتيف بروديوسر، وفي المنتج اللي معاه الأوبيج الكاشات. فاهم قصدي؟ اللي هو ممكن ما تشوفوش اصلا. وفي في كلمه منتج كتير جدا زي مخرج منفذ ومخرج مش عارف ايه. فاهم قصدي؟ فايه الفرق ما بينهم عشان الناس برضو تبقى فاهمه؟ احنا عندنا ما فيش كل ده. احنا عندنا في منتج ممول ومنتج مفلس. ما فيش بس ده المفهوم اللي في مصر. يعني انت بتنتج يبقى انت معاك فلوس، ما بتنتجش يبقى انت خلاص اركن من دول. ايوه فلا هو الموضوع مش موضوع. يعني انا بشوفه ان هو الانتاج ده مهنه في المقام الاول هي فيها شق فني كبير جدا. يعني انت لازم تكون عارف الافلام تتعمل ازاي، لازم تكون عارف ازاي تطور سيناريو، ازاي تلقط الفكره الكويسه، وازاي تساعد الكاتب ان هو يطورها ويخلق منها سيناريو جذاب قابل للانتاج ويعمل فيلم كويس، يعمل فيلم ممتع وتجاري لو هنتكلم عن مصطلح الكوميرشال تاني. وازاي تعرف تسوقه، وازاي ازاي تختار عناصره، ازاي تختار المخرج الصح، ازاي تختار للمخرج ده الفريق الصح او تساعده ان هو يختار الفريق الصح. لان انت مش انت اللي بتختار كل العناصر. يعني في مدير تصوير، في مهندس ديكور، في مصمم ملابس، في مونتير او اديتور، في مؤلف الموسيقى. كل دي عناصر المخرج هو اللي بيختارها. بس انت دورك كمنتج ان انت لو شفت ان هو بيعمل اختيارات غلط ان انت تناقشه في الاختيارات دي وتوفر له افضل عناصر في اطار الميزانيه الممكنه او المتاحه. يعني فهي يعني هو عامل زي الشراكه. على فكره هو شراكه ابداعيه مع المخرج. يعني انت والمخرج بتبقوا شركاء. هو رأس الهرم الناحية الإبداعية، وانت الفاونديشن او انت الاساس بتاع الهرم ده اللي بتوقفه على رجلين بالامكانيات اللي بتوفرها، سواء فلوس او مش كله فلوس برضو. انت في ساعات في افلام مستقلة بتتعمل بمشاركة ناس كتير، مش شرط ان هم يعني ياخدوا غرفة كبيرة في الاول. لا ممكن. يعني انا فكرة المدرسة دي انا بحبها جدا، بس في نفس الوقت هي مش دارجة قوي في مصر. فكرة ان الناس تساهم بأجورها او ان الناس تساهم بجزء من أجورها مقابل انهم ياخدوا رويالتيز حاجة بعدين لما الفيلم يتباع، لما الفيلم يكسب. يعني في ناس بتعمل كده. انا يمكن دي عملتها زمان مرة او مرتين، بس دلوقتي بقت يعني عارف كل ما الميزانيات بتكبر كل ما يبقى اصعب انك بس ليه الحته دي حلوه قوي، لانه احنا كنا لسه بنتكلم كمان على موضوع الرويالتيز اللي موجوده بره. يعني لما عملت حاجات بره في الساج افترا اللي هو اللي تعتبر زي نقابه الممثلين اللي عندنا في مصر، عندهم سيستم هناك ان انت دخلت عملت كومبارس في مارفل تمام، بيفضل ليك رويالتيز اللي هي بيفضل يدي لك برسنتج حتى لو 0.0001. دي حاجه تانية. ده انت بتتكلم على حق الاداء العلني. يعني وهو على فكره موجود في القانون في مصر بس مش مفعل. يعني انت في مصر معظم يعني لو تسال ناس زي دكتور حسام لطفي مثلا، محامي وخبير في الملكيه الفكريه، وغيرهم من الناس اللي يعني درس الموضوع ده كويس جدا، في محاولات كتيره قوي ان احنا نفعل حق الاداء العلني في مصر. يعني بالنسبه للكتاب المؤلفين، مش الممثلين بس، على فكره المؤلفين في المقام الاول كله كل اي حد
شارك في طبعا مش بنتكلم على يعني مش بنتكلم على مدير التصوير، ومش بنتكلم على يعني بنتكلم على الصناع الاساسيين اللي خلقوا العمل، اللي هو المؤلف، المخرج، مؤلف الموسيقى، الممثلين ليهم حق ده عليه. طبعا كل هي نسبه من ايرادات الفيلم بتتوزع ما بينهم. الحقيقه القانون مش مفعل في مصر، ومعظم الناس هنا لما بتمضي عقد بتتنازل عن كل الحقوق دي في العقد، لان احنا ده العرف اللي احنا يعني ماشيين بيه من زمان جدا. وانا مش عايز اقوم الناس على المنتجين، انا منتج برضه خايف على اكل عيش. لا انت دلوقتي هو قاعد بيتكلم، وانا فاكر اخر عقد مضيته في حته انا مضيت فيها على كذا، فاهم؟ انت بتدي حقيه كامله للانتاج ان هو اللي ينزل ويعمل. مظبوط جدا. تتنازل عن كل حقوقك الماديه. طب وانت مع ولا ضد؟ انا مع انا مع ان يكون في نظام، يكون في نظام بيضمن حقوق كل الناس، بس ما تجيش على حساب المنتج، ما تجيش على ما تجيش على حساب ده او ده. يبقى الايكو سيستم كله مهيئ لده. يعني القناه اللي بتعرض الفيلم او المنصه اللي بتعرض الفيلم، جزء من الفلوس اللي هتتحصل المنصه دي يروح، ما عنديش مانع انه يروح للمؤلف والممثل، اللي يبقى فيه نسبه، بس يبقى مقنن، يبقى الموضوع يعني ما يبقاش يعني فلو ده حصل انا شايف ان هي في مصلحه الصناعه بشكل عام، لان الناس دي يعني في فنانين كبار ومؤلفين ومخرجين وظن، سواء هم لما كبروا او ولادهم، يعني المجد اللي هم كان فيه ده للاسف في بعض الاحيان ما ترجمش، ما شافوش منه حاجه، راحه ماديه او يعني المستوى اللي المفروض يعيشوا فيه. صراحه دي ناس عظيمه اثرت المجال واثرت الصناعه بتاعتنا والثقافه بتاعتنا، ويستحقوا انهم كانوا هم واولادهم واحفادهم يعني يستفيدوا ويعيشوا بشكل، يعيشوا على خير الحاجه الحلوه اللي هم عملوها. ده ما حصلش مع ناس كتير في مصر. صح. يعني عشان كده لما تشوفوا على فكره حتى المنتجين، عشان الناس ما تفتكرش لا المنتجين هم اللي اخذوا الكريمه، يعني لا، معظم المنتجين اللي اعرفهم في لحظه ما في حياتهم ببطلوا شغل بسبب ان هم ما قدروش يتاقلموا على التغييرات اللي بتحصل في السوق، او لسبب اختيارات سيئه، او لسبب ان يعني خرجوا بره المنظومه. ويعني منتجين كتير برضو يعني ما ماتوش معاهم فلوس، يعني او بالاصح موجودين بس لسه مش قادرين يعني يعيشوا حياه زي ما كانوا من 30-40 سنه مثلا. فانا بشوف ان الموضوع يعني فكره ان المنتج هو اللي بياكل حق الناس، لا هو مش المنظومه نفسها يعني المنظومه نفسها مش يعني محتاجه شويه ضبط يعني. بس الفرق بين المنتجين، انا بس عشان احنا نطينا الحته دي ما شرحناهاش، احنا قلنا انه ممول ومفلس بس هو في واحد فعلا يعني اللي انت بتقول عليه المايسترو. انا حسيت ان انت بتتكلم عن مايسترو اللي هو بيجيب المخرج وبيظبط مع ده وبيتاكد ان المخرج مرتاح ومعاه ميزانيه. ده بيبقى مش الممول، صح؟ ده بيبقى المنتج اللي على الارض. في ناس على فكره رجال اعمال دايما بيبقوا عايزين يخشوا يعني يسالوني هو ايه دور المنتج بالظبط، المنتج بيعمل ايه. اقرب مثل بالنسبه لهم يقدروا يفهموه هو المطور العقاري. تمام؟ انت المطور العقاري هو عامل زي المنتج. هو المطور العقاري مش شرط ان هو اللي بيدفع فلوس الارض ولا اللي بيدفع فلوس الكونستراكشن، لا هو حد بيحصل على حته ارض، ممكن ياخد فلوس من بنوك، ممكن بيبني بفلوس الناس اللي بتشتري، بيبقى عنده الرؤيه الشامله للكومباوند او whatever اللي هم هيبنوه. ده هو اللي مسؤول ان هو يعين المهندس المعماري، هو المسؤول ان هو يعين المقاول، هو اللي بيشرف على العمليه كلها. فانت ممكن تقول هنا ان المقاول ده كأنه هو الفريق الانتاج والمخرج مش عارف ايه، الاركيتكت او المهندس المعماري ده كأنه هو السيناريست، عندك البنك هنا هو التمويل، عندك يعني فهو الفيجن الاصليه ومتابعه الموضوع واداره المشروع كله بدات بمطور عقاري عنده فيجن، ولقى حته ارض اللي هي ممكن تقارن هنا بالاي بي او الملكيه الفكريه بتاعه الشيء اللي انت بتحصل عليه عشان تحوله لعمل سينمائي. فهمتها؟ انا فهمتها جدا. فهمتها. فهو المنتج هو يعني انت المنتج اللي انا فهمته، المنتج معناه ان ممكن يبقى معاه فلوس وممكن ما يبقاش معاه فلوس، الاثنين منتجين. بس اللي معهوش فلوس بيكون يا اما مثلا راح باع لشاهد وواتشت وبتاع ولم فلوس قبل ما يبتدي، فابتدى يبقى معاه فلوس يشتغل بيها، او جاب انفسترز مستثمرين حطوا معاه فلوس ما لهمش دعوه اصلا بالميديا. بس قصدي بيبقى هو هو اللي لم الليله، او هو اللي معاه وصرف من عنده. بس طبعا زي السبكيه مثلا من عندهم. لما يبقى معاك شويه فلوس على الاقل تطور سيناريو. يعني لو انت عايز تشتري حقوق روايه مثلا، لو انت عايز تدفع لسيناريست، ما انت لازم يبقى تبدا بحاجه. يبقى ده بيتجاب منين بقى؟ ده اكيد انت هتعتمد على انك لازم يبقى معاك راس مال صغير جدا وانت بتبدا، بس مش لازم يبقى معاك ميزانيه انتاج فيلم بالكامل. يعني راس مال صغير جدا ده اللي هو بنتكلم في كام يعني؟
لا اللي انا قصدي يعني ان هو ممكن يكون 5% من اجمالي تكلفه الفيلم او 10% من اجمالي تكلفه الفيلم. انت مش لازم يكون معاك 50% ولا 100% عشان تنتج عمل كويس، بس المهم تعمل دورك صح. المشكله السيستم عندنا ايه؟ المشكله ان هو مختلف شويه عن معظم العالم. يعني لو هتشوف اوروبا او معظم دول سواء في اسيا او حتى في العالم العربي، التمويل السينما بيعتمد على جهات معروفه جدا، منها صناديق الدعم التابعه مثلا المركز الوطني في السينما مثلا في فرنسا او في المانيا او تبع في الدولة تونس كمان او هيئه الافلام في السعوديه، او يعني بيبقى فيه دعم او بيبقى فيه تمويل للمشروع من الدوله نفسها، من صناديق خاصه بتمويل افلام او رعايه الافلام. بيبقى فيه قنوات للبابليك تلفزيون زي مثلا قناه ارتي او قناه ZDF او اي قناه اوروبيه او اي قناه يعني تلفزيون بتشتري او بتمول حقوق الافلام. بيبقى في منصات بتشتري او موزعين بيشتروا حقوق الافلام ويمولوا جزء من ميزانيه الفيلم من خلال سلف التوزيع او من خلال المينيمم جارانتي او الادفانس اللي بيدوه للمنتج. بيبقى في مستثمرين فاهمين كويس قوي الريسك بتاع الاستثمار في السينما وعارفين انه في مجازفه وانه ممكن يبقى في خساره وممكن يبقى في مكسب. بيبقى في بنوك بتسلف بناء على عقود. مثلا لو انت ماضي عقود ب 20 مليون، انت ممكن تروح تسيل العقود دي في بنك وتاخد 15 او 16 مليون او 18 زي مليون. في المطورين العقاريين هم يا راجل انا ما كنتش عارف الموضوع بره بيحصل كده طبعا. فاحنا ما عندناش المنظومه اللي بتساعد المنتج ان هو لما يبني مشروع كويس او يخلق مشروع كويس ازاي يقدر يحول ده لسيوله يقدر ينتج بيها فيلم. فدلوقتي الطريقه مثلا الوحيده هنا ايه؟ ان هو يلاقي مستثمرين او هو يحط فلوسه للاسف لما كان في حاله ان هو معهوش فلوس بالظبط. بس في ده كان السعوديه. احنا كنا عايزين ننتج حاجه وبعدين كلمنا الصندوق اللي هو بتاع السعوديه وشافوا مننا حاجات وكان هيبتدي يحصل. السعوديه عندها صندوق دعم تابع لمهرجان البحر الاحمر. في دلوقتي بيج تايم الفند بتاع بيج تايم. التوجهات مختلفة شوية. يعني ممكن يكون مهرجان البحر الأحمر مهتم بالأفلام اللي ممكن تشارك في المهرجان، الأفلام اللي ذات طابع يعني فني أكتر ممكن تكون مختلفة شوية عن توجهات صندوق زي بيج تايم مثلا، اللي هو ممكن يبقى مهتم أصلا تجاري أكتر، يبقى في مردود تجاري، يبقى ازاي يرتقي بمستوى صناعة الفيلم نفسه بالإنتاج، ازاي يرفع قيمة العمل نفسه. ان هو يعني زي ولاد رزق او زي افلام تانية نختلف او نتفق على ذوق جمهور تجاهها، مع ان ولاد رزق كسر الدنيا يعني. بس التوجه مختلف. انما صندوق البحر الاحمر هو تابع لمؤسسه ثقافيه، تابع لمهرجان سينما يعني. ودي احدى الوسائل ان احنا بالنسبه للسينما المستقله احنا بنعتمد كتير جدا على الصناديق اللي زي دي عشان نلاقي جزء من تمويل افلام. يعني انا عندي فيلم شارك في مهرجان فينيسيا، والحقيقه يعني كان عليه منتجه ايش تعتبر شريكتي يعني قبل ما انا اخش حتى على المشروع، هي والمخرج والكاتب بقالهم يمكن سنتين قاعدين بيلموا فاندز عشان يعملوا المشروع ده. والحقيقه يعني ممكن الناس تستقل بيه شويه، بس هو مجهود كبير. لا هو انا اعرف ان هو بياخد سنين كتير، بالذات بره اصلا. كل ما عشان اشتغلت بره شويه، في ساعات بيتعرض عليك حاجات ويبقى السكريبت موجود وجاهز يعني بيرفكت، فاهم؟ وبعد كده يقول لك وبتاع وهتاخد انت الدور ده، بس احنا دلوقتي بنلم الفلوس. وفانز دي ممكن تقعد 4-5 سنين، فاهم؟ وبيقعدوا يروحوا يقابلوا ناس ويعملوا ميتينجز ويروحوا مؤتمرات ويروحوا سامتس. ما هي كده لا هو ذل يعني زيها زي اي بزنس. انت لو هتفتح اي شركه جديده وطالع بمنتج، بفكره منتج، هتبقى ماشي عمال تلم معاك سامبل مثلا ولا حاجه وعمال توريها للناس، تقول لهم يا جماعه والنبي جربوها، ممكن تديني الفلوس بقى. هيقول لك طب استنى لم الفلوس ده، وانت ممكن تقعد 2-3 بتلم الفلوس زي فكره البايلوت. عشان كده عايزين حاجه زي شارك تانك للسينما. ايوه بالظبط. تعالى نعمل برنامج. نزود بقى كمان ان فوق كل ده ان اصلا السينما بره وهنا بتهيألي، ما اعرفش انا متاكد بره، بس هنا من اكتر الانفستمنتس الريسكي في كل مخيفه جدا اصلا. فكمان انك تلاقي بقى فلوس اصعب. يعني لو هتلاقي المنتج كمان سنه، هتلاقي السينما كمان 3 سنين يعني. ايوه صح. طب اشرح لنا فكره البايلوت، عشان حاسس ان هي ليها علاقه بالموضوع. ان انتوا بيبقى في فكره جميله جدا، فانت بتروح بتجيب كاست تصوير يعني ممثلين وبتقول له انا مش هدفع لك، مثلا هنعمل حلقه واحده وهنعرضها على حد بلاتفورم او حاجه. صح؟ هو ده ما بيحصلش كتير في المسلسلات. هو طبعا ده بيحصل بره يعني، بيحصل في المسلسلات او في البرامج، بس عاده البايلوت بيكون مدفوع من النتورك
او انفسترز عشان هو البايلوت مكلف جدا. البايلوت مكلف فيه يمكن اكتر من الحلقه العاديه حتى لو مش هتدفع الممثلين، لانك لو في يعني في ديكور مصاريف مثلاً، ثابته، بتعمل حاجات مصاريف ثابته مالهاش علاقه بعدد الحلقات. فانت هتصرف كتير عشان تعمل بايلوت. فاحنا في مصر او في العالم العربي عندنا ما بنعملش العكس. صح. لا، في حاجات ينفع فيها لو انت بايلوت في لوكيشن، بس يعني هيطلع شغال فقير. يعني انت هتجيب لوكيشن تقدر تجيبه مثلا والبايلوت ليتس سي معظمه في لوكيشن واحد، او عندك يوم او يومين تصوير بس والناس مش هتاخد فلوس وكده. بس ده بتبقى حالات نادره شويه. لا، معظم الوقت البايلوت بيبقى محتاج يبقى شكله فيه الفول برودكشن فاليو او الفول برودكشن كواليتي اللي انت عايز تبيع بيه. ده اللي هتبيع بيه. فانت بالتالي لازم يعني فما بتحصلش كتير هنا حكايه البايلوت. احنا بنكتب بايلوت، يعني ممكن نكتب حلقه ونكتب معالجه، حتى نبتدي نتكلم مع ممثلين، نبتدي نتكلم مع مخرج، وبعد كده نبيع الباكج. يعني بره في التي في ماركت، يعني الاول الافلام عامه، الافلام تتباع ورا يعني ليها سيستم. يعني انت بتروح الاول كمنتج بتحصل على الملكيه الفكريه بتاعه المصنف اللي انت عايز تنتجه، سواء روايه او فيلم او اي حاجه. بتبتدي تكتب، لو هو مسلسل ممكن تكتب حلقه ومعالجه، لو هو فيلم ممكن تكتب السيناريو بالكامل. وبعد كده بتروح مثلا لوكاله فنانين مثلا زي CA مثلا او WME او UTA او واحد من الكبار، يعني بيبقى عندها الممثلين زي هنا في ممثلين والمخرجين والكتاب وكل حاجه، وبتبتدي تعمل باكجينج للمشروع. بعدين ممكن الايجنسي دي اصلا هي نفسها او من خلال وكيل مباعث يروح يطرح الباكج ده في سوق افلام زي الامريكان فيلم ماركت او سوق مهرجان كان او سوق مهرجان برلين. انا ده عايزين نشرحه شويه لان انا عارف ان في ماركت تعرف ان في زي سوق خضار كده، بس الافلام بتتباع ازاي. الناس تفتكر المهرجانات دي مجرد عشان نروح ناخد جايزه انا كنت فاكر كده. المهرجان اهم حاجه في المهرجان ايه؟ السوق الموازي للمهرجان. تمام. يعني انت عندك مهرجان زي كان، اختيار الافلام من قبل كان ده بيدي الفيلم اهميه كبيره جدا. بس الفيلم هيتباع فين؟ هيتباع في السوق الموازي لمهرجان كان، اللي هو المارشيه دي فيلم، او اللي هو السوق مهرجان كان الموازي لمهرجان كان. بيحصل في نفس الوقت. ممكن يكون في السوق افلام مش معروضه في المهرجان اصلا. يعني انت في السوق ده بتلاقي افلام خلصت واتعرضت، افلام لسه بتتعرض في المهرجان لاول مره، وافلام تانية لسه ما اتصورتش اصلا. فاهم قصدي؟ الافلام دي عباره عن ايه؟ الفيلم ده عباره عن باكج. انا عندي المخرج الفلان بالكاتب الفلان بالممثلين الفلانيين، وادي القصه وادي البادجت، وابتدي اروح من خلال وكيل مبيعات وابتدي ابيع الفيلم للعالم كله. فلو كمان انت قدمت واتقبلت في كان وكسبت مثلا جايزه، فده بيساعدك اكتر أكيد. في السوق. طبعا. فده السبب الاساسي. ده السبب الاساسي ان الناس بتهتم بالمهرجان، ان هو السelection بتاع المهرجان، اختيار المهرجان، انك تبقى في الاختيار الرسمي لمهرجان كان او برلين او تورونتو او ساندانس او فينيس او اي المهرجانات دي. بيدي تقل للفيلم، بيخلي الصحافه تكتب عنه، بيخلي الصحافه المتخصصه، يعني المنشورات المتخصصه في المجال المهتمه بصناعه السينما، مش اللي بتهتم بالمتفرج. انا بتكلم على اللي بتهتم بالصناعه نفسها. بتبتدي تكتب عن الفيلم وهو بيتعمل. تبتدي لما الفيلم ينزل تكتب ريفيو، نقد عن الفيلم. الموزعين اللي بيشتروا الافلام دي بقى ايه؟ بيبصوا على الريفيوز دي، يقول لك الفيلم ده كتب عنه كويس، الفيلم ده عامل باز كويس، الفيلم ده سمعته كويسه. الناس لما حضرته في عرض الجمهور في المهرجان حصل تفاعل كبير جدا مع الفيلم. لا، فانا يبتدوا بقى يروحوا يشتروا هو الفيلم. وفي افلام تانية مش محتاجه كل ده. الباكج نفسها تساوي فلوس كتير قوي، فالباكج نفسها بتتباع من وهي مرحله الورق. يعني وهي مجرد مشروع عليه نجم، عليه مخرج. الباكج دي ممكن تتباع يعني 30 40 50 مليون دولار وهي لسه لم تنتج، او عليه منتج كسب جوائز في كان وفينيس وكده، فبيبقى اوريدي اسمه واصل قوي في الحته دي. انت مش تبقى عارفه. انت ممكن تبقاش عارفه، بس هو طبعا الباكج يعني مهم جدا يكون فيه يعني مخرج وممثلين. يعني دي اكتر حاجه بتفرق في الرايتر. طبعا مهم، بس الاهم المخرج والممثلين هم اللي بيعملوا تقل للباكج ده اللي تقدر تروح تبيع بيه. طبعا لازم يكون اسامي على مستوى دولي يعني معروفه عشان تقدر يعني تروح تبيع افلام. على فكره انا مره شاركت في فيلم الهاري واسعد من 7-8 سنين حاجه زي كده، يمكن اكتر. اسمه ايه؟ طير الطاير، اللي هو قصه محمد عساف. انا فاكر الفيلم ده اتباع لاكتر من 25 دوله، وكان جاب مبيعات اكتر من 2 مليون دولار وهو مجرد ورق سيناريو. ليه؟ لان كان هاني لسه عامل عمر قبلها، وكان يعني في حته يعني الناس مستنيه فيلم الجاي. فساعات بتقدر تعمل ده وانت لسه. فطبعا السينما العربيه مختلفه. يعني احنا بنعمل ده في السينما المصريه في البيع للخليج. بنروح نبيع الفيلم للخليج
وهو لسه في مرحله السيناريو بس عليه النجم الفلان، يعني ادي قصه فنقدر نروح نبيعه للموزع او لمنصه او يعني يشتريه بس برقم. ده بيخليك كل شويه مضطر. انا حاط نفسي كمنتج دلوقتي هضطر اروح لنفس الناس علشان عايز اروح ابيع للي عايز يبيع، اللي عايز يشتري. فهم انا عارف ان انا هبيع مثلا بالشخصيتين 3 دول، مثلا كريم عبد العزيز مثلا، مش عارف مين، انا هم دول انا هبيع بيهم، فانا هيفضل يجي لهم هم نفس الحاجه بس. طب بقيه الناس بقى، ما هو انت عشان كده بتلاقي فيه ضغط كبير جدا على يمكن 15 او 12 او 10 ممثلين، وبيبيعوا بارقام عاليه جدا، بالرغم ان في ناس كتير قوي موهوبه بس لسه ما لهمش سعر بره. فاهم قصدي؟ بره يعني ايه؟ يعني بنتكلم على اي عرض خارج مصر، سواء عرض سينمائي او عرض منصات او اللي هو البيع الخارجي. البيع الخارجي لحد ما في الصناعه بتاعتنا هو اللي بيقود العمليه الانتاجيه دلوقتي بالنسبه للمنتجين في مصر. فعلا مظبوط. يعني انا اهم لي دلوقتي ان انا كمنتج ان انا اعمل حاجه تتباع بره اكتر. بس انا حسيت ان احنا مقفلين على نفسنا اصلا في مصر. يعني بحس ان الدول التانية ابتدوا بيشتغلوا باستثناء الخليج، يعني باستثناء يعني احنا يعني افلامنا بتتشاف كويس جدا في السعوديه، في الكويت، لا كمان عالميا ده حقيقي. احنا فعلا قافلين على نفسنا، منعزلين شويه. منعزلين شويه باستثناء بعض التجارب الفرديه اللي بتخرج تروح مهرجانات كبيره، بس لسه ما حققتش المردود. يعني لو تبص على فيلم زي كفر نعوم بتاع نجيب لبكي مثلا، اللي هو عمل ايرادات يمكن 65 مليون دولار، كسر الدنيا. 65 مليون دولار، معظمهم في الصين. يمكن عمل اكتر من حاجه و50 مليون دولار في الصين، بس عمل بتاع 10 مليون دولار بقيه العالم. دي حاله استثنائيه جدا. احنا فين الفيلم المصري اللي يقدر يخرج بره حدود الخليج او العالم العربي ويكسر الدنيا ويعمل ايرادات؟ يعني لسه ما عندناش التجربه. لا يكسر الدنيا ما فيش، بس في خرجوا زي فوي بتاعك مثلا، ده راح دخل الاوسكار. بس ما هو دخل الاوسكار ده، ما فيه يعني ما كل سنه في 90 دوله بترشح فيلم الاوسكار، فهو واحد من 90 فيلم. انا مش بقلل من الفيلم، لا فيلم انا بحبه. قصدي مش حاجه فعلا كسرت الدنيا. يعني فوي توزع يمكن خارج الوطن العربي، توزع يمكن في 14 او 15 دوله ما بين امريكا اللاتينيه واسيا واوروبا الشرقيه، ويعني لسه ما توزعش في انجلترا وفرنسا والمانيا والدول الكبيره يعني. بس باع في دول كتير جدا، لان كان في وكيل مبيعات شغال على الفيلم ولعب على فكره الترشيح للاوسكار، وقدر ان هو يعمل حاجه. بس احنا ما بنحاولش اصلا يعني نعمل المجهود ده. ابتدت ناس دلوقتي تحاول توزع الفيلم المصري عالميا، يعني في السينمات، في احدى الشركات او بعض الشركات ابتدوا يهتموا ده الصراحه، وعاملين نتائج مش وحشه. بس هم بيشتغلوا على الجاليات العربيه، يعني هم بيشتغلوا على الجاليات العربيه اللي في امريكا وفي اوروبا وفي دول مختلفه. انما انك ازاي توصل خارج الجاليات العربيه اللي عايشه في الدول دي، هو ده التحدي اللي لسه لحد دلوقتي ما قدرناش. هو عشان كده ساعات بيجيبوا يقوموا جايبين مثلا ممثل اجنبي كده في فيلم، تلاقي مثلا مايك تايسون مثلا ده بيبقى الغرض ولا بيبقى غرض بس منظر؟ لا هو ده بيفرق اكتر داخليا، ما بيفرقش. بس يفرقش بره؟ لا ما بيفرقش اي بره. لا هو بالنسبه له بره بيتهيألي ما حدش هيروح يتفرج على فيلم مايك تايسون في امريكا ولا في اوروبا يعني. انما هو هيعمل رواج في العالم العربي. ايوه زي التراكوة دلوقتي احنا بنستعملهم. هنبتدي في فيلم دلوقتي شغال فيه ممثل تركي من اشهر التراكوة، هو فيلم اصلا سعودي مصري، بس هو بالنسبه لهم في تركيا مش هيشوفوه اصلا. فاهم؟ انت بما انك انت فاجئتني على فكره، انت فيك شويه معلومات. قلت حاجات. لا انا مبسوط. طب كويس. احنا اول مره نقعد قاعده جد، فاهم؟ عاده بنتقابل ازيك حفظي ايه الاخبار بتاع. انت بما انك تعرف هاني ابو اسعد، انت اكيد تعرف وليد زعيتر طبعا. طب تحيه بس عشان هم اصحابي قوي وشغالين على حاجه دلوقتي مع بعض. يعني عايز اقول لك ان هم وحشني جدا، يعني ما شفتهمش. لا حب مش لا كنت بمثل مع وليد في انترناشونال موفي كده في تركيا. كان تبع مهرجان البحر الاحمر، عشان كده انا كنت عندي فكره عن صندوق الدعم. كان حمزه جمجوم المخرج كسب. انت بتتكلم على رانينج دراي. انا في عارف البروجكت، عارف الفيلم. فهو كسب. فعملوا ايه؟ راحوا دعموه بمبلغ معرفش ممكن اقوله ولا لا، مبلغ محترم جدا، عشان يروح يعمل فيلم وينزل بيه اول مهرجان اكسكلوسيف ينزل في الريد سي فيلم فيستيفال، وبعد كده يبتدي يوزع ويعمل. صح. وكان مش بس صندوق يعني في كمان وزاره الثقافه، ويعني في كذا حته. هو لسه ان شاء الله هيكمل فيلم يعني. المهم دي كانت شاوت اوت لوليد زعيتر وجوانا وهاني ابو اسعد ويلوف وحمزه برضه. وحمزه طبعا. صح. طيب امتى الممثل يبقى ممثل شباك، بما ان احنا عاملين نتكلم على الممثلين واحنا بنبيع بالممثل ولو رحنا الماركت وهكذا؟ في رايك انت كمنتج، امتى الممثل
تقدر تحط اسمه لوحده كده وتخش تبيع بيه وانت مغمض؟ بص بكل بساطه لما يبقى عنده سابقه اعمال ناجحه على المستوى التجاري. شوف حد زي هشام ماجد مثلا، اخر فيلمين في الخليج عملوا ايرادات عظيمه يعني. يعني في مش عايز اقول اسامي يعني عشان مش لازم، كتير جدا يعني كتير يعني الحمد لله ابتدوا يكتروا يعني. في فوق يعني 10 15 فيلم مصري في السنتين ثلاثه الاخيره عملت ايرادات في الخليج هايله يعني. وعلى فكره انا وجهه نظري ان الموضوع مش النجم بس، يعني انا بشوف ان الفيلم نفسه يعني انا راهنت على ناس ما كانوش نجوم شباك في الخليج قبل ما يعني قبل ما الافلام دي نجحت. يعني انا محمد فراج نجم طبعا، بس يعني هل كان نجم شباك في الخليج قبل فوي فوي فوي؟ اعتقد ان هو ما كانش ماشي بس تمام مفهوم جدا. بس هو فراج نجم شباك هنا يعني، او هنا مع ما كان يعني عايز اقول لك انه ما كانش عمل لا هو ممثل عظيم ونجم طبعا. انت بتختار ساعات ناس ما حدش عارفها. لا انا مش قصدي على هو بيتكلم على الخليج دلوقتي. انا بتكلم على الخليج اوكي. انا بتكلم على لا طبعا هنخلص الخليج ونخش في محمد فراج نجم ونجم فوق العاده يعني. انا بس بقول انه هل هم في الخليج يعني يسوقوا في الخليج هو كان غير مختبر يعني. ما فيش سابقه اللي تخلي الناس تراهن عليه. فدلوقتي بعد تجربه فوي فوي اكيد هتلاقي الناس يعني منتجين لا يعني اكيد مش هيخافوا. على فكره افلام تانية برضو كان في مفهوم سائد في الخليج كده، الافلام الكوميدي بس اللي بتنجح يعني. وما زالت فلما نزلنا في رحله 404 في الخليج وكسر الدنيا في الخليج، ما كانش متوقع انه يعمل كده. ناس كتير قوي كانت انا بحس دايما ان الخليج له ذوق مختلف شويه، بمعنى ان انت ممكن تلاقي نجم مصري مكسر الدنيا في الخليج بس انت هنا ما تقدرش تديله فيلم لوحده. يعني في سلسله افلام دي بتبقى اذواق جمهور، يومي فؤاد وليلى علوي طبعا نجوم كبار، بس البرفورمانس بتاع الافلام دي في الخليج اكبر بكتير قوي من مصر. يعني ده سببه ايه بقى؟ ثقافه بلد؟ ما اعرفش. هي على فكره انا بتفرج على الافلام دي ساعات وبستمتع بيها، وافلام لذيذه دمها خفيف كل حاجه، بس الجمهور المصري برضو بحس ان احيانا ذوق مختلف شويه. الافلام دي بتكسر الدنيا في الخليج يعني، بتعمل ايرادات يعني مش عايز اقول لك ارقام، بس ارقام كبيره جدا يعني. ما اقدرش اقول لك ان النجم الفلاني بيجيب كذا او النجم الفلاني بيجيب، لا هو فعلا ممكن نفس النجم يعمل فيلم يعمل 1.5 مليون او 2 مليون مشاهده، والفيلم اللي بعده يعمل 200,000 يعني نفس النجم. فاهم قصدي؟ في الخليج بنتكلم في الخليج تذكره 2 مليون او 1.5 مليون او مليون تذكره، والفيلم اللي بعده يعمل 100 او 200 او 300,000. شوف الفروقات. وده حصل مؤخرا مع احد النجوم بدون ذكر اسماء. فيلم اللي قبله عمل تقريبا 950,000 تذكره في الخليج، الفيلم اللي فات ما عملش 200,000 او 250. غريبه قوي دي. في فرق اقل من سنه. فهل هي جوده الفيلم؟ هل في ذوق معين؟ هل في يعني هل توقيت النزول؟ يعني ففعلا الموضوع مش مضمون. فانا دايما بقول اولا الواحد لازم يعمل فيلم ممتع، فيلم مسلي ومصنوع بشكل جيد، وما يتعالاش على الجمهور او ما يستسكاش على الجمهور يفتكر انه انصح منه، وتعمل له دعايه كويسه وتوزعه في توقيت كويس. لو عملت العناصر دي ولو حققت العناصر دي، اعتقد ان عندك فرصه كويسه ان الفيلم ده ينجح، بعيدا عن مين اسم النجم اللي بيمثل فيه يعني. ده وجهه نظري يعني. انت اصلا يعني انت دايما بتعمل افلام ساعات كتير برضو تبقى افلام اللي هو زي ورقه شفره، زي افلام كتير اللي هي بتبقى شويه هي ناحيه ان هي كوميرشال، بس هي اكتر تحسها اللي هو اندبندنت يعني كانها مستقله. بتجيب انت بقى في الحاله دي، في حالتك انت بالذات، ازاي بتجيب التمويل؟ انت اللي بتمولها كده كامله ولا بتبتدي تلم انفسترز؟ احكي لنا على اول فيلم يعني انت جبت الفلوس من يعني ورقه شفره. ورقه شفره كنت انا ومعايا شريك ما شفتوش بالي كتير، محمد عبد القدوس. محمد عبد القدوس صحفي ابنه. شوت اوت محمد عبد القدوس. انا ما اعرفوش جونيور جونيور. هو مش مصر دلوقتي، هو سافر يعني. بس المهم يعني فكرنا ننتج مجموعه افلام بوجوه جديده، واللي امن بالفكره دي معانا صراحه كان ART. كان مين؟ ART بقى كتير قوي. استاذه هديل كامل طبعا. المجموعه اللي معاها كلها والفريق اللي معاها طبعا، انا من الناس اللي اثروا بشكل ايجابي جدا وبشكل عظيم على السينما المصريه على فكره. وطبعا الشيخ صالح كامل الله يرحمه يعني. فصراحه هم اول ناس امنوا بفكره ان يلا احنا هندعمكم وهنديكم فلوس تنتجوا عدد من الافلام.
كان اول فيلم مين فيهم. كنتوا مين اصلا عشان هم كان بناء على تجاربي كمؤلف الصراحه يعني كان على هي ماشي يعني ففي حته التاليف سندت. طبعا. اوكي. لا اكيد طبعا كان في ثقه ان انا اعرف كمان كان بألف حاجات يعني. لا تمام. انا بس بفكر اصل انا قاعد البيعة لان انا قلت لك البيعة واحنا فين؟ قاعدين قبل ما انت ما تيجي انا قعدت اقول له انا في حته انا عايز اعرفها. هو اول حاجه عملها جاب فلوسها منين؟ لان دايما اول حاجه هي اللي بتوجع. فاهم قصدي؟ لان انت مش معروف مش هتعرف تاخد فلوس من الناس. بس هضطر احكي لك الموقف بالكامل يعني ما يعني لان ده كان فيلم ورقة شفرة، كان بطولة احمد فهمي وشيكو وهشام. انا كنت عملت بيهم برنامج كده كوميدي صغير قوي اسمه فيش وتشبيه، بيست على الفيلم اللي انا شفته ليهم اللي هو رجال لا تعرف المستحيل. الفيلم مسخره لذيذ جدا اللي عملوه ده، فيلم كسر الدنيا في رغم انه ما نزلش في السينما يعني طبعا. فانا عملنا ورقة شفرة، رحنا لمجموعه موزعين والناس اللي هم صناع ساعتها شافوا الفيلم قالوا الفيلم ده مش هيجي. عملتوه يعني كتبتوه؟ لا صورناه بعد ما ART خلاص. صورتوا ART ده اديتنا فلوس الانتاج. صورنا الفيلم، جينا بقى عشان ننزله في السينما. الناس صناع القرار يعني قالوا بصراحه هو الفيلم ده مش هيجيب فلوس في السينما، فاحنا مش عايزين نبت لا يعني فينزل على طول على منصات يعني او على القنوات التلفزيونيه. فصراحه انا يعني اصريت ان يعني العيال سوري انا اسف الشباب دي. لا ما هم اصحابنا عادي، اصحابنا الشباب هم ساعتها كانوا يعني لسه يعني دلوقتي هم نجوم واساتذه مش قصدي، بس يعني انا بتكلم على ساعتها أنا كنت بفكر ده تفكيري يعني. الشباب دي يعني لو اتعامل فيهم كده ممكن ما تجيلهمش الفرصه بسهوله ان يعملوا فيلم تاني. وانا مؤمن بالفيلم ومقتنع بالفيلم، بس كان لازم حمله دعايه وكان لازم اكمل زي اي حاجه صرف على الفيلم وكان لازم يعني فاخدت المغامره يعني. قلت لا انا هاخد الريسك، انا يعني هصرف انا على الدعايه وهكمل يعني كل المصاريف اللي محتاجها عشان الفيلم ينزل في السينما وهاخد انا الحقوق. لو نجح يبقى تمام، لو من فلوسك انت لو خسرت يبقى انا غير فلوس الانتاج بتاعت ART. لا الدعايه بتاعت الفيلم بتاعهم ملكهم يعني الفيلم يعني. بس انا بتكلم على قرار نزول الفيلم في السينما. يعني راهنت على يعني قلت خلاص هو مبلغ مش كبير ساعتها، بتاع 700-800 الف جنيه اللي هو ساعتها مبلغ كبير بس بالنسبه لدلوقتي ولا حاجه. ايوه فحطيت الفلوس دي قلت خلاص بس انت قصدك فلوس دي في الدعايه ازاي؟ الفلوس يعني الفلوس دي اثرت ان هم خدوا الفيلم في السينما بس ازاي يعني؟ انت اديتها للسينما قلت لهم لا هتاخدوه كده وكده وانا دافع يعني، ولا عملت بس تسويق؟ لا في الاخر مدام سعاد يونس يعني لما شافت الفيلم يعني عجبها، كان عندها بعض التحفظات بس عجبها الفيلم، امنت بيه بس الفيلم عشان ينزل في السينما هو محتاج حمل دعايه. يلفوا مثلا يعملوا انترفيوز. لا الدعايه اللي بتشتري اوت دورز في الشارع، بتعمل دعايه بقى بتعمل دعايه لا ما قبل السينما اصلا قبل ما ينزل السينما. في طبعا يعني لازم تدفع النقابات، لازم تدفع النسخ، تكلفه النسخ دي يعني برضو فلوس مش قليله طبعا. ممكن يبقى في 200-300 الف جنيه بس النسخ، زائد مثلا 500-600 الف جنيه دعايه ساعتها. فعملت ده وقلت يعني صرفت كده المبلغ ده بتاع 700 الف جنيه، وقلت يعني مش مشكله لو خسرت مبلغ صغير بس على الاقل يبقى اخدت الريسك يعني. وعملت كده فعلا. الفيلم نجح جدا. اول اسبوع كنت محبط جدا، الايرادات كانت ضعيفه. فجاه تاني اسبوع ايرادات الضم كانت ايه بقى ايرادات ورقة شفرة؟ كان اول يوم 50 الف جنيه، والويكند كان في الويكند يوم خميس نزل، يوم خميس جاب 50 الف جنيه. فانا قلت كده الفيلم مش هيجيب 700 الف جنيه. 750 الف جنيه راحوا يا جماعه. لا يعني لو يعني خلي بالك لما الفيلم يجيب 700 الف في السينما، انا كمنتج هاخد 300 اقل من نصهم عشان في عموله التوزيع كمان 10%، فانا هاخد 300 الف بس. يبقى انا خسرت كده اكتر من نص فلوسي يعني. بعدين فجاه تاني اسبوع الفيلم اول يوم الخميس جاب 90 الف، وبعدين فضل كده قعد في السينما 12 اسبوع تقريبا. طب حلو ده كتير. قعد 10 او 12 اسبوع. عادة السينما بتشيل الفيلم اللي مش جايب. قعد تقريبا 12 اسبوع، عمل 3.5 مليون ايرادات في الوقت ده، اللي هو كانهم دلوقتي 40 او 50 مليون خرجهم بقيمه الفلوس بتاعت النهارده يعني. فكان ده البدايه. ده ومن هنا كل من هنا شجعت ART ما كملوش معانا. كان روتانا صراحه عرضوا عليا طب احنا عايزين نشتغل معاك، وبدات بقى مشوار مع روتانا سنين يعني. صراحه كنت انا بنتج وببيع لهم الافلام بعد ما اخلصها او بنتفق عليها من الاول. بحتفظ انا ببعض الحقوق، هم بياخدوا معظم الحقوق. بيبقى في يعني لغايه ما الموضوع اتطور
انشأت شركة توزيع في يعني 2016 2017. الشركة دي مش بتوزع الفيلم في السينما في مصر يعني، بس توزيع خارجي يعني، شركة توزيع خارجي، وبقيت توزع الافلام اللي بننتجها. فالموضوع بقى ابتدى بقى يبقى عندي ديلز مع جهات بتشتري الافلام يعني كده، فبقى الموضوع يعني بقى يعني كبر يعني من ساعتها. ايه بقى كان اصعب عمل عملت له تمويل، او اغرب قصة تمويل عملتها العمل؟ ده سؤال ممكن ياخدنا في كذا شق. اصل في افلام ممكن تكون ميزانيتها كبيره بس يعني تمويلها سهل يعني. يعني انا عملت فيلم سعودي مثلا السنه اللي فاتت، هجان. هجان كان ميزانيته خطير ده. بالنسبه يعني السينما اللي انا متعود اعملها على الاقل يعني، كان ميزانيه كبيره بس يعني كان لو اصلا الفيلم جالي بميزانيته يعني، فاهم قصدي، جالي مستعد تعمل فيلم عن الموضوع ده واحنا حاطين له ميزانيه كذا، ماشي، كان قرار سهل. ينفع نعرف الميزانية ولا ده سؤال سخيف؟ يعني هو سؤال مش فكره سخيف، هو فكره انا الجهه يعني ماشي مولة الفيلم ممكن ما اكونش بس بتهيألي الميزانيات بتبقى بس انا بحس معظم الوقت يعني هو كان معدي $5 مليون يعني. ماشي معدي اللي هو بالنسبه للافلام اللي انا عملتها، بس تعتبر ميزانيه كبيره يعني. اوكي. بالنسبه لليومين دول في افلام يعني، انا دلوقتي بعمل افلام ممكن تكون في الرينج ده او اكتر شويه او اقل شويه، بس يعني وبالرغم ده بقى احب اعمل افلام برضو ممكن تكون ميزانيتها 10 الرقم ده، بنبسط فيها جدا يعني. ممكن اكون بعمل افلام $400-500 ألف اللي هو ممكن يكونوا 20-25 مليون جنيه لحد دلوقتي يعني، وبنبسط فيها جدا. بس بقت اصعب انك ساعات التمويل الافلام دي حتى بيبقى اصعب من الافلام الكبيره يعني. في هوليوود دايما يقول لك انت اصعب افلام تمولها هي الرينج ما بين $5-20 مليون، اللي هو يعتبر لو بادجت بالنسبه اللي هو يعتبر لو بادجت، بس مش لو بادجت قوي. ايوه هو في النص بيرقص على السلم كده. اللي هو يعني ما بين $5-20 مليون دي ريسك اللي هو العربيه اللي هفجرها اجيبها نوعها ايه، عارف انت اللي هو انا مش عارف يعني الافلام دي بتبقى ريسكي جدا بالنسبه للسينما الامريكيه يعني. يقول لك لا، طالما عديت ال20 ومعاك نجوم كبار ومعاك مخرج معروف، خلاص تبقى البيع لحد ما الريسك اقل. لو بتعمل فيلم بمليون او 2 مليون، لو فيلم موضوعه يعني فيلم ثريلر او فيلم رعب او يعني عارف، هيبقى فرصه بيعه برضه حتى بتبقى موجوده يعني، تقدر تغطي معظم فلوسه او تكسب منه شويه صغيرين. انما الرينج من 5-20 ده لسه مش عارفين لحد دلوقتي معظم الوقت يعني. فبالنسبه اللي هنا برضو انا بشوف ان في افلام مستقله ممكن تعتمد في تمويلها لحد ما على المنح او صناديق الدعم او المهرجانات او احيانا على الانتاج المشترك، وفي افلام تجاريه او جماهيريه ممكن تنجح، يبقى ليها سعر في سوق الخليج، ممكن تكلف كتير وتجيب فلوس. بس الحته اللي في النص دي حتى خطره قوي يعني، نفس المبدا فده حتى هنا اللي هو الفيلم اللي ما تقدرش تقول عليه فيلم تجاري بالنسبه للمعايير السوق في سواء جوه مصر او في الخليج، او ما تقدرش تقول عليه فيلم فني، فان هو يقدر يبقى تمويله جاي من المنح والمهرجانات والانتاج المشترك والبيع الانترناشونال يعني. طب والمنصات ما ساعدتش في ده؟ المنصات ساعدت في ده، بس في الحاله دي لازم المنصه تدفع ثمن الفيلم بالكامل، لانه لو ما عملش فلوس في السينما يبقى انت كمنتج والمنصات ما بيحبوش يدفعوا ثمن الفيلم بالكامل لو هو فيلم مش اوريجينال، او لو مش فيلم مش بتاعهم هم، مش بتاعهم ملكهم. طب ليه يدفعوا تكلفته بالكامل لو هم لا يمتلكوا الفيلم يعني؟ فاهم قصدي؟ يبقى عندهم حق. فانت لو بتعمل فيلم يعني، انا عملت السنه دي فيلم صورناه من سنه يعني بالاشتراك مع برضو شركه يعني حد في السعوديه، وفيلم تاني غير هجان يعني، وكان اوريجينال اتعرض على نتفليكس، وبالتالي كان يعني ما كانش فيه فرصه اصلا انه ينزل في السينما يعني. فما كناش باصين قوي لفكره الفيلم بمعايير السينما هيبقى تجاري ولا لا. انما في افلام تانية تبقى عارف انت لازم تجيب فلوس من السينما عشان الفيلم يعوض فلوس. فلو انت بتعمل فيلم اللي هو معتمد على السينما لكن في نفس الوقت ما فيهوش العناصر اللي تساعدك ان الفيلم يبقى تقدر تسوق له كويس وتجيب منه فلوس في السينما، يبقى انت بتعرض نفسك لخساره يعني. وده ساعات تقدير نفسه بيبقى خطأ يعني. طب انت مش عارف في الاول الفيلم ده هيعمل ايه،
لان هو مش ساينس، يعني هو مش مفيش معادله بتقول الفيلم ده هيعمل كذا احنا كل فيلم بنعمل له توقعات ودراسه وكل حاجه. لكن بتعملوا حاجه زي دراسه الجدوى طبعا. اللي هي بيعملوها في البيزنس، ها؟ اكيد P&L وبتاعه نكسب طبعا. كذا صح. وبتاع. طبعا بنعمل ده اكيد. وفي ناس بتعملها بالفطره وفي دماغها، وفي ناس بتعملها على اكسلات ويعني وهي اصلا الميزانيه مره كنا شغالين على فيلم في تركيا، تسالنيش ليه وازاي يعني، بس انا كنت داخل في الانتاج، كنت بجرب بشوف هحب الموضوع ولا لا. الميزانيه اللي بتعملها اللي هي البري برودكشن، تكتب هيبقى فيه سواق مش عارف ايه، هيبقى فيه ميك اب، هيبقى فيه، بتنقل ان هي في الاخر يمكن 300 خانه انت بتبني قبل ما تبتدي عالم اي حاجه، كامل فاهم؟ يعني. هنجيب عربيه دي هتتقلب، هنجيب مش عارف ايه، فاهم؟ بيخشوا في ديتيلز فظيعه، فالموضوع مش سهل خالص. انا عايز ارجع لحاجه كانت عملت حساسيه في مصر، حاجه متطرفه الى حاجتين. اولا اتحاد منتجين مصر اللي هو كانوا عايزين يعملوه او عملوه من سنه او سنتين. سمعت عنه. ووقتها لما حصل مشكله الاجور بتاعه مش بس الممثلين ومصورين وكل في قائمه اتسربت، القايمه اللي اتسربت دي، أيوة. وحصل بقى كل الكومبو، وبعدين انت بقى عيش حياتك. وبعدين في حته برضو الاجور، عايز افهم ازاي المنتج يعني، وانا حصلت معايا 1000 مره مش مره يعني، ان انا ممكن مثلا ابقى واخد 10 جنيه في مسلسل وكسر الدنيا وبتاع، وبعدين يتعرض عليا حاجه نفس 30 حلقه مثلا، بس يقول لي هديك 2 جنيه بس. اللي هو منين؟ وفي نفس الوقت لما اشتغلت بره، وانا اصلا مش بره يعني، انا عملت حاجه في هوليوود، اتحطيت في كاتيجوري، بقيت انا في الساج افترا محطوط بين قوسين، الراجل ده هياخد من 1 ل4، وبعدين هما بيقيموا بين 1 و4، فاني واحده صح واني واحده غلط، وازاي الموضوع بيمشي في مصر. بس اللي انا فاهمه في النقابات بره، دورها انها بتحمي يعني الممثل او المخرج او المؤلف، بتحميه ازاي؟ انها يعني بتحط الحد الادنى للاجور. يعني في حد ادنى للاجور بالنسبه للناس اللي بتشتغل في اي او تابعه لاي نقابه. يعني ما اعتقدش النقابه بتحط حد اقصى. يعني النقابه، هل انت بالنسبه لك نقابه الممثلين بتحط حد ادنى وحد اقصى، ولا حد ادنى بس؟ هنا ولا بره؟ بره بيحط يعني بيحط ان انت مثلا عندك مين كاركتر، وبعدين عندك سبورت. السبورت ده بياخد من اكس لواي، في واي ولا هو على حسب البادجت. هو اللي انا عارفه هو حد ادنى طبقا للميزانيه. لو هو اقل من $1 مليون انت في شريحه، ولو الفيلم ميزانيته اكتر من $1 مليون انت في شريحه تانية. بس هو بيحط لك الحد الادنى عشان ما حدش يجبرك انك تشتغل بالظبط اقل من الحد الادنى. احنا بقى ما عندناش انما الحد الاقصى ده بالعرض والطلب. يعني انا من الناس المؤمنين بنظريه العرض والطلب غصب عني، لان هو ده واقع بيحكم السوق في اي تجاره وفي اي سيكتور. انت خاضع لقوانين العرض والطلب، هي اللي بتفرض قد ايه الناس مستعده تدفع عشان تحصل على خدماتك. انا مع ان النقابات تعمل دورها في انها تحمي الصناع وتحافظ على حقوقهم، وفي نفس الوقت بدون ما تيجي على حق المنتج او حق اللي بيدفع الفلوس. بالنسبه لسؤالك، الاتحاد المنتجين اللي اتعمل، اولا هل لازم نسال السؤال، هل هو اتحاد منتجين شامل لكل الناس اللي شغاله في السوق ولا لا؟ انا في اعتقادي ان هو كان معمول مينلي عشان الدراما، ومينلي الناس اللي تم دعوتهم يعني، او الناس اللي شاركوا فيه، كان مينلي عدد كبير من المنتجين، معظمهم بيشتغلوا مع المتحدة في منظومة الانتاج الدرامي. الدراما دي يا جماعة اللي هي المسلسلات يعني وانا شايف ان من حقهم ان هم كمجموعة او كمؤسسة من حقها انها تقول انا عايزة انتج مسلسلات في رينج التكلفة كذا، وعايزة اقنن موضوع الاجور. هم ما اعتقدش انهم حاولوا يفرضوا ده على حد مثلا هيروح يعمل مسلسل مع MBC، او حد هيروح يعمل مسلسل مع نتفليكس او مع لا ده كان يعني ده كان المسلسلات الانتاج المصري المنظومه مصر. فانا شايف ان ده من حقهم ان هم يحطوا التارجتس او يحطوا الاجور اللي هم شايفينها، والرينج التكلفه اللي هم شايفينه اقتصادي بالنسبه لهم، عشان هم عارفين هيقدروا يبيعوا المسلسلات دي بكام. والمنتجين المصريين، لان قنوات بتبيع لمعلنين بيدفعوا بالجنيه المصري، فبالتالي الانتاج والبيع كله بالجنيه المصري. فلما حصل تعويم، ولما او قبل ما يحصل تعويم، لما حصل اول سوق سودا كبيره، ولما حصل تعويم بعد كده، للاسف ما قدرناش نعلي سعر المسلسلات
بنفس الطريقه. يعني حتى عايز اقول لك ان حتى منصات يعني عربيه مش مصريه كانت بتشتري مسلسلات بالمصري، لان في الاخر المنصات دي عندها مشتركين في مصر وبحصلوا اشتراكات بالجنيه المصري، مش عارفين مش عارفين يطلعوا الفلوس دي بره. صح. فبالتالي بقول لك انا طب انا عشان انتج بيها ما لازم ادفع لك بالمصري، انت منتج مصري وبتصرف هنا بالمصري، فعندهم وجهه نظر برضو. لكن المشكله ان كان في تضخم كبير جدا وسريع في الاجور. يمكن الاتحاد ده لما حصل كان عندهم حاجه شغلاهم كده ان هم ازاي يقفوا قدام الموضوع ده وازاي يسيطروا على الموضوع ده. فكان طبيعي جدا انهم يفكروا كده. في ناس اخدتها باهانه شويه، فكره ان انت ازاي تحدد لي اجري، ازاي تقول انا اجري كده. هو طبعا ما كانش المفروض حاجه زي كده، لو هي اتسربت اكيد ده ما كانش مقصود. ويمكن يكون يعني كان في كلام كمان الموضوع ده اصلا يعني ما كانش فيه تسعيره، يعني هم ما حطوش بس تسعيره ما تنفذتش يعني ما تنفذتش. وعلى كلامهم ان اصلا ما كانش موجوده يعني يمكن كان اجتهادات او كان حد بيقترح حاجه يجتهد او بيقترح حاجه، لكن ما اعتقدش انها تم اقرارها يعني او تم اعتمادها. لان زي ما اقول لك هي صعب جدا انك تحدد حد ادنى وحد اقصى. يعني انت في الاخر انت ممكن تحدد انت مستعد تدفع كام، بس ما تقدرش تحدد غيرك هيدفع كام. ده عرض وطلب. بس بيبقى فيه سعر سوق يعني الممثل بالنسبه لك. صدقني في مصر هنا الموضوع عشوائي جدا. يعني انت لما بتروح ما هي دي مشكله حفظ لاي دوله تانية، بعمل ميزانيه بديهم التفريغ بقول لهم انا عايز ايه بالظبط. مدير يعني عارفين ان مدير التصوير الرينج بتاعه من كذا لكذا، ان وسط الاضاءه كذا، ان مهندس الصوت كذا، بيبقى فيه تسعيره. طبعا في ممثلين او في بعض او في بعض المخرجين او بعض الكتاب بيبقى في تفاوت كبير في اجورهم، لان دول بيبقوا ممكن يعني اعمال بتتباع باسمهم. يعني انما بالنسبه للكرو العادي بتاع الفيلم او بالنسبه للممثلين اللي بنسميه below the line، عارف الفرق بين above the line و below the line؟ فوق الخط وتحت الخط. ايوه نشرح الحته دي برضو للناس المهتمه. دي حته مهمه جدا اصلا. الناس المهتمه تفهم انتاج. يعني above the line يعني ايه؟ يعني الافراد اللي هم بيشاركوا في صناعه العمل، بيترأسوا العمليه الابداعيه. يعني الكاتب، المخرج، النجوم العمل اللي بيدعي الفيلم باسمهم، اللي هو فريق التمثيل، البروديوسر، المنتج. دي بتعتبر الشريحه اللي هي بتتحط فوق، يعني فوق السطر above the line. اللي بيتحط تحت السطر كله هو من فنيين ومعدات ومصاريف بوست برودكشن ما بعد الانتاج. لكل الحاجات التانية بتبقى below the line. اللي above the line ده بيبقى فيه تفاوت كبير شويه في الارقام. لو انت بتتعامل مع نجوم، سواء نجوم قدام الكاميرا او ورا الكاميرا، ممكن يبقى فيه تفاوت كبير في الامور. انما مش الطبيعي ان يبقى فيه مثلا مهندس صوت بياخد في فيلم 50,000 في الاسبوع مثلا، واحد تاني بياخد فيلم 5,000 في الاسبوع. ده مش يعني ده مش منطقي. انما الاختلاف الكبير كمان ان بره معظم الممثلين هتلاقي الفروقات، يعني كتير منهم باستثناء النجوم برضو انا بتكلم على، وده سبب ان يبقى في حاجه اسمها اضراب للممثلين. ان في ممثلين ما بيقبضوش بشكل عادل، ممكن يكونوا ما عندهمش وسيله انهم يشاركوا في نجاح العمل، ملوش مردود عليهم. يعني زمان المسلسل لما كان يتعرض على قناه في حاجه اسمها ريتنجز او في نسبه مشاهده تقدر تقيسها، فبالتالي تقدر تعرف مدى نجاح المسلسل ده. ففي عقد الممثل ممكن يقول لك انا ليا بونص او ليا في حافز معين للمسلسل ده انت كسبت منه كقناه او كمنتج، يعني تقدر تدفع لي زياده، لان انا مش هاخد اجري بالكامل في الاول. انا ممكن اتنازل عن اللي انا شايف ان انا استحقه، بس لو عدى مقابل ان انا اشارك في يعني نجاح المسلسل. فلما بقى في منصات زي نتفليكس وامازون وكده ما بقوش يعلنوا عن ارقام المشاهده، فده خلى الممثلين تحس ان لا، ان هي ما عندهاش وسيله، او الكتاب حتى مش بس الممثلين، ما عندوش حاجه يقدر يستعملها بعد كده يقيس بيها النجاح المسلسل. فبالتالي مش قادر ان هو يتفاوض بشكل عادل على اجره. الممثلين بره على فكره انك تروح لممثل كده تقول له انت هتاخد اجر $100,000، لا، هو عادة هو مرتبط بعدد أيام التصوير. يعني عادة أنت يعني لما بتتفق، لو أنت ممثل عندك 5 أيام تصوير غير لما تكون ممثل عندك 20 يوم. يعني ففي المقياس هنا، ففي ميزانيات كتير بره أنا بشوفها الممثلين باليوم، هو على حسب أنت يومك بكذا، يومك $2,000 ولا يومك بكذا، والساعة الزيادة عن 8 ساعات بكذا. ده اللي بره ده بيجي بعد كده. فانا بحس بس بره الموضوع مقنن شويه في في عرض وطلب، بس في نفس الوقت في حد ادنى. يعني فاهم قصدي، في حد ادنى عشان والاختلافات
ما بتبقاش كبيره قوي زي هنا. فاحنا عندنا يمكن في ناس واخده حقها قوي وفي ناس مش واخده حقها خالص. اما دلوقتي بعد كل اللي احنا شرحناه ده، اما لما حد الناس بتعمل ساعات افلام قصيره أيوة. او دوكيومنتريز، بعتها فين؟ يعني ده شيء طبعا. هو الافلام القصيره دي اصلا لوحدها مصيبه، لان هي بتبقى جميله جمال ومحدش قادر يتفرج عليها. للاسف انا عايز انتجها، اروح فين يعني؟ عشان كده انا يعني في بصراحه ناس يعني في الصناعه بتاعتنا بيبذلوا مجهود كبير جدا في موضوع الافلام القصيره. ما تيجي نفتح يعني انتاجيا بلاتفورم كده زي نتفليكس والحاجات دي، يبقى بس شورت موفيز. هو على فكره نتفليكس او OSN او يعني بيعملوا كده، يعني احيانا بيعرضوا بس اوريجينالز شاهد. احنا بس انت يعني في في افلام قصيره معناها شاهد. فاحنا صراحه يعني هي بس الفكره انها بتبقى حاجه يعني ليها سلوت عرض كده متعارف عليه. يعني احنا مثلا ليتس سي ان في قنوات او منصات ان في مساحه للعرض الافلام القصيره. كل اسبوع مثلا بينزل فيلم قصير، كل يعني فتره بيبقى في مجموعه افلام قصيره، في افلام تتعرض في السينمات كمجموعه افلام مع بعض، احيانا في بعض السينمات المتخصصه بنشوف ده، احيانا في زاويه في مهرجانات، انما ما بنشوفوش في المنصات كتير. يعني اول نشوف يعني لسه هو ملوش حته واحد يقدر يخش يتفرج، فاهم قصدي؟ يعني انت اي فيلم بيتعمل على وجه الارض او اي مسلسل بيتعمل هتعرف تجيبه، هتعرف تشوف صح. لكن في افلام قصيره كتير كسرت الدنيا واتعرضت في مهرجانات وكسبت جوائز. طب انا عايز اشوفه، مفيش حته تشوفه. ده حقيقي. صح. يعني انا مثلا حاجه انت كنت بتقول من شويه، ازاي ان احنا قافلين على نفسنا وعايزين نروح للعالميه اكتر، عشان ده هيسهل بعد كده ان انت بتبيع بره وهكذا. ازاي لحد النهارده مصر مفيش دوكيومنتري على الحضاره المصريه مخيف؟ كله اتعمل من بره. صح. ازاي يعني؟ الموضوع ده بيجنني. يعني مفيش اسهل من كده بيعه. عندك حق. يعني ممكن وتتباع لنتفليكس عادي خالص، ويبقى مش لازم حتى تروح السينمات. بس انا شايف ان ابتدى يبقى فيه اهتمام شويه بالافلام الوثائقيه في مصر. يعني هو عامه من بعد احداث 2011 في العالم العربي كله هتلاقي في طفره في الانتاج الافلام الوثائقيه واهتمام في المهرجانات العالميه بالافلام الوثائقيه من العالم العربي، سواء من لبنان او من سوريا او من مصر او من دول مختلفه يعني. والترند ده مكمل على فكره. يعني في مصر انا شايف ان في مجهود كبير من الشركه المتحده انها بتهتم بالفيلم الوثائقي دلوقتي. واتشت عندهم مساحه لعرض الافلام الوثائقيه والقنوات الوثائقيه يعني. ففي انتاج الافلام الوثائقيه اكبر دلوقتي لان الديماند موجود. يعني نتفليكس لما بتاعت الدنيا محمود رشاد كان عملها مع سوسن بدر ومش عارف ايه، صراحه شايف فيها شغل حلو جدا ومهم جدا. فبالعكس يا ريت يبقى في حاجات كده اكتر. انا بقول لك انا دلوقتي بقيت بشوف يعني الطلب موجود. لان مثلا نتفليكس مثلا بالذات مثلا نتفليكس لما بيعملوا دوكيومنتري بيضرب الناس كلها، بتبقى ماشيه اصلا بتتكلم عليه زي كانه فيلم في مليون واحد بتاع فيستيفال. ايه ده؟ خلاص بقت ده العادي اصلا ان الناس بتتكلم ان ايه ده انا شفت ده وشفت عرض الطلب موجود. عارف اكتر حاجه بتضايقني لما حد يكلمني على فيلم وثائقي يعني ويقول لي هو فيلم دوكيومنتري ولا يعني هو دوكيومنتري ولا فيلم؟ لا ما هو الاثنين فيلم على فكره. هو يعني فيلم هو فيلم طويل يعني ولا فيلم دوكيومنتري؟ لا على فكره في دوكيومنتري فيلم طويل بس هو مش روائي، هو فيلم وثائقي طويل. هو فيلم يعني يصنف كفيلم سينما على فكره. ممكن انت تشوفه على التلفزيون، ممكن تشوفه في قاعه عرض في السينما، ممكن تشوفه في مهرجان، بس هو لا يقل اهميه عن الفيلم الروائي ولا يقل قيمه عن الفيلم الروائي. ممكن يكون احيانا ميزانيته هي قريبه جدا من ميزانيه فيلم روائي في بعض، ودايما بياخد اطول اصلا. ساعات بياخد بال20 سنه عشان يصوروا. احنا عندنا شويه بنستقل بفكره الدوكيومنتري، بنفتكر ان هو حاجه اقل شويه، ما فيهاش ابداع عشان دي حاجه انا بصور حقيقه بتحصل قدامي. احنا عندنا على فكره هاجي لك انا حفظي. ماشي. احنا عايزين قاعده معايا واحد دوكيومنتري هيكسر الكوكب. لا محتاجين معاك قاعده برايفت بقى، برايفت نصورها بموبايل صغير كده بس عشان نمسك عليك الكلام. ما تصورهاش خالص. الحملات الدعائيه بتاعت الافلام المصريه، هل انت شايف ان هي مش واخده حقها؟ لان دايما احنا بنتفرج لو نيجي نتفرج على حاجات بره، دلوقتي في راين رينولدز وهيو جاكمان بتاع ديدبول مبهدلين الدنيا ورايحين بيصوروا وبيعملوا وبيطلعين في برامج كتير. بحس ان احنا ما بنعملش ده، ولما بنعمله قليل قوي بعد ما الفيلم ينجح. لا احنا للاسف يعني تسويق الافلام بشكل عام احنا متاخرين فعلا في يعني ده فعلا راجل بتغير السوق كتير. ليه ده فعلا علم يعني. ده انا بشوف ان ده يعني حاجه تدرس يعني وفعلا هوليوود يعني في الحته دي يعني. ولاحظتها لما اشتغلت مع نتفليكس مثلا
غير لما يعني اشتغلت مع يمكن بعض المنصات اللي لسه ما كانتش يعني بدأت تهتم بالحتة دي قوي، او ما بقتش تصرف دعاية على الاعمال او المسلسلات زي ما بتصرف على الانتاج. يعني في منصات ممكن تصرف دعاية نفس ميزانية الانتاج، يعني لو العمل يكلف 5 مليون دولار هم ممكن يصرفوا 3 او 4 مليون دولار دعاية. والموضوع مش بس فلوس، يعني انت ازاي تخلق كونتنت حوالين الفيلم لا افكار هي تخلق افكار، تخلق محتوى تقدر تنزله بشكل مدروس على الوسائل المختلفة، السوشيال ميديا، الديجيتال. مش محتاج على فكرة تصرف يعني الصرف الميديا التراديشنال ما بقاش هو الاساس. يعني البيل بوردز، الدعايه في التلفزيون، في قنوات، الكلام ده ما بقاش هو اهم حاجه في الترويج لفيلم دلوقتي. طبعا الدعايه السوشيال ميديا، الديجيتال، السوشيال ميديا، بس هو مش مجرد تنزل التريلر وتقعد تدفع اعلانات عشان التريلر اللي شافه خلاص. لا، انت لازم تخلق محتوى مختلف ليه علاقه يخلي الفيلم نفسه، يخلي الناس الجمهور عايز يخش عندها معلومات اكتر وعندها فضول اكتر، وتنزله بشكل يعني في مراحل مختلفة. انت عندك مرحلة اللي هي قبل ما الفيلم اصلا، ممكن يكون الفيلم اصلا لسه بيتصور، او الفيلم لسه اصلا ما بدأش تصوير، وانت بتبدأ ترويج للعمل ده من خلال السوشيال ميديا ومن خلال البي ار والاعلام. لكن طبعا كل مرحلة بتنزل الماتيريال المناسب للمرحلة دي عشان تكمل على الفضول او تدي معلومات اكتر عن العمل ده. اخبار السوشيال ميديا، بما انك جبت سيرتها، اخبار السوشيال ميديا معاك ايه؟ لا انا مش شاطر في الحته دي. لا مش انت انك شاطر. احنا دلوقتي عندنا رقابه مثلا. تمام، الرقابه بتشوف الفيلم بتاعك تقول لك لا والله يشيل الحته دي، لا دي مش عارف ايه، غلس هنا، يسيب هنا. بقى عندنا رقابه السوشيال ميديا بعد ما الفيلم ينزل، اللي هو اراء الناس والجمهور، هي بقت حاجات المثيره للجدل، بقت جاكسون للخارجي، بقت اسفل وبقت اشد والناس بتعمل لها حساب اكتر من الرقابه الرسميه. يعني الرقابه الرسميه ساعات بتبقى في الاول، يعني كنت بشوف انهم متساهلين شويه مقارنه بالرقابه بتاعت بس المشكله انت في السوشيال ميديا انت عندك اكستريمز واراء مختلفه عن بعضها، لكن صوتها عالي جدا. يعني عندك تيار ممكن يكون محافظ جدا، ممكن يكون رافض مشاهد او اعمال او افكار كتير بتروج في بعض الافلام، وعندك ناس تانية ممكن يكون العكس تماما، ممكن يكونوا شايفين ان دي عادي وده حريه وان مفيش اي اساءه، مفيش. فازاي تعمل التوازن ده بحيث ما تضايقش حد، او في نفس الوقت اللي مش عايز يتفرج ما يتفرجش؟ يعني الفكره دي بتضايق ناس كتير، يعني بالذات لما انا بنزل فيلم في السينما او على منصه مدفوعه، فانا الفيلم ده مش متاح لكل الناس، اللي عايزه هو اللي هيروح له. لكن هل معنى كده ان احنا نبقى مع فكره الحريه المطلقه، ان يبقى في اي قيود، ما فيش اي رقابه؟ لا، برضو احنا في مجتمع صعب بتقول ان نلغي الرقابه خالص، لان لو لغيت الرقابه خالص هيحصل فوضى بسبب اللي انت بتتكلم عنه، بسبب السوشيال ميديا. فانا برضو مش مثالي شويه في ناس شويه عندها فكره لا احنا مفيش حاجه اسمها رقابه، نلغي الرقابه خالص ونخليها تصنيف عمري بس يعني لغوا الرقابه، مش لغوا الرقابه يعني السوري واللبناني دلوقتي اللي هو على شاهد، الحاجات اللي هي اللي جايه من حاجات تركيه اللي هي المسلسلات الطويله جدا، بقى دلوقتي فيها بوس وحركات وبتاع، وبرده نفس الجمهور اللي بيتفرج عليها. هو على فكره البوس، صدقني انا بشوف ان اكتر حاجه بتزعج الناس مش فكره ان يبقى فيه بوسه وان يبقى فيه حضن، او يعني طبعا في ناس بتتضايق من ده اكيد، ما بقولش ان كل الناس اوكي بده يعني، بس الرقابه انت يعني مثلا انت لو كلمت عن طلعت محامي فاسد، او طلعت دكتور مرتشي، او طلعت مدرس، يعني اي شخصيه سلبيه تنتمي لاي مهنه، في نقابه او حد او محامي هيطلع يرفع عليك قضيه، يقول لك ان ازاي تطلع دكتور فاسد، ولا ازاي تطلع يعني تشوه سمعه المهنه بجد. طبعا بس ده حاجه خياليه على فكره. ايوه لا، ما تترفع عليك كم قضيه بص تاريخك الفني؟ والله مش كتير، تخيل. مع ان يعني رئيس الرقابه دكتور خالد عبد الجليل الله يمسيه بالخير، هو اكيد طبعا شايل لي الجمال دي كلها، واكيد اترفع عليه قضايا بسبب افلام انا عملتها، بس يعني الحمد لله هو عشان راجل يعني مقتنع باللي هو بيعمله كده، وفي الاخر يعني هو برضه حريص، هو ابتدى يبقى يعني القضيه بتترفع على مين؟ عليك ولا على الرقابه؟ لا يعني في ناس ترفع على الرقابه وعلى الكاتب وعلى المخرج، في الاخر على المنتج برضه. بس يعني عمرو سليمان اترفع عليه قضيه قبل كده بعد شيري جاكسون عشان اللقطه بتاعت الجامعه دي. بالظبط. لا وفي كذا. بص الحمد لله انا يعني
انا شخصيا لحد دلوقتي مش عارف ازاي بكمل. يعني انا برضو عملت افلام. بس احنا هنرفع عليك قضيه، هنفكر لك في حاجه كده، نقعد ندرس حاجته. هنقفش له كلمه قالها هنا. لا بس اللي عايز اقوله لك ان انا نفسي بقيت حريص. يعني انا نفسي يعني بسبب اخر كام سنه يمكن في افلام عملتها انا استحاله اتجرأ اعملها دلوقتي. يعني زي انا يعني بص دلوقتي احنا العصر مختلف شويه. العصر مختلف شويه. في افلام انا يعني ممكن لو رجع بيا الزمن كنت اعملها بشكل مختلف او اغير فيها حاجات او يعني الدنيا اختلفت شويه دلوقتي. الدنيا يعني بقى في حساسيه. ايوه زي ايه؟ انت عايز تزنقني. عايز اعرف. عايز تزنقني. عندي فضول رهيب. لا في افلام اكيد كنت اعملها يعني كنت هشيل منها مشاهد. في افلام ما كنتش هعملها خالص او يعني كنت اعملها بشكل مختلف تماما. يعني مش عشان فنيا الافلام دي انا بتضايق منها، لا انا مبسوط بالافلام دي جدا على المستوى الفني. بس زي ايه يعني؟ انا بسال السؤال 30 مره انا مش هسيبه ده. طب مش واحد ماشي. بس، قول لي على واحد بس. مش الوقت خلص بقى ولا ايه؟ الوقت لا خلاص. لا احنا عشان مخرجين الافلام نضغط على حد ما تتضايقش يعني. عشان مخرجين الافلام دي ما تتضايقش. لا انا بهزر معاك بجد. لا يعني تمام. لان افلام انا فخور بيها بالرغم ان ممكن يكون بس جاي من وراها دوشه كتير. جاي من وراها دوشه. انا في غنى عنها الصراحه. يعني اللي هو طب وانا ليه يعني انا جايب بس كل ده عشان بحب الفن. يعني كل ده عشان يعني بحب والله ما عندي رساله ولا حاجه. انا جاي حتى جاي اهزر. لا جاي بالافلام. انا يعني حابب بحب. انا بجري. انا دايما بمشي ورا الفيلم اللي انا بشوف فيه سينما حلوه وسينما مختلفه. يعني فاهم قصدي؟ انا مش بمشي ورا موضوع سياسي او بحاول ادين جهه ما. يعني انا لا بالنسبه لي الموضوع بيورلي سينما. يعني فلما احب فيلم عشان مخرجه عنده رؤيه سينمائيه مميزه مختلفه، احب السيناريو احب موضوعه، مش معنى كده ان يجي من وراه يعني وجع دماغ وصداع ومشاكل. يعني فلا يعني فبقيت حاسس ان لا انا لازم الواحد يبقى حريص شويه في اختياراته. طب احنا برضو ما جاوبناش على سؤال انا سالته لك في الاول خالص. انت اصلا ايه اللي دخلك في القصه دي كلها، في قصه التاليف؟ ابتديت ازاي؟ عالم الميديا يعني. انا كنت راجل مهندس في المدرسه. لا قبل الهندسه وقبل ايام المدرسه وانا بحب الكتابه، بحب المسرح. كنت باخد كورسات المسرح والادب المسرحي والتمثيل والكلام ده كله. وكنت بحب اكتب. وادركت ان انا عندي موهبه الكتابه وانا في المدرسه. كان في موقف معين. يعني انا مره في مدرس كان في مدرسه امريكيه على فكره، كان في لازم نكتب قصه قصيره، وكان ده الهوم ورك يعني. وكان ده المشروع اللي احنا شغالين عليه. وكتبت قصه قصيره كان تقريبا 12 15 صفحه حاجه كده. دي قصه قصيره 15 صفحه. قصه قصيره احنا صغيرين دي كانت صفحه ونص. لا مش لا قصه قصيره بجد. كان موضوع انت بتتكلم عن موضوع التعبير. هو كان امريكاني يا باشا. قصه قصيره. هو في حته انت في حته حبيبي. انت التعبير ده اللي هو كنت كل 3 جمل تعيد نفس ال3 جمل بس بطريقه تانية. اصلا انا كنت بعمل نفس الحاجه. سيبك منه ما كانش. فانا المدرس بتاعي ندهني في مكتبه وقال لي انت غشيت، تستحيل تكون كتبت ده، وانا هديك انا هسقطك. ايه ده؟ والله قال لي انت ايه جبتها من انهي كتاب ولا جبتها من التهنين. ما كنتش عارف الموضوع. حلوه زياده عن اللزوم. بس ما كانش مصدق ان انا كان ساعتها عندي 15 سنه. ما كانش مصدق ان انا ممكن اكون كتبتها يعني. لحد ما ابتديت اناقشه فيها واقنعته ورديت على كل اسئلته. حلوه دي. بدل ما يديني اف اداني اي بلس يعني. ده حلوه قوي. فانا كنت عارف من ساعتها انا عندي موهبه الكتابه الابداعيه. يعني ان انا شاطر في اقدر اكتب. كنت بكتب شعر، كنت بكتب قصص قصيره، كنت بقرا مسرح، كنت ابتديت اهتم. طب ليه دخلت هندسه؟ عشان ده التراك اللي كنت مسستم نفسي عليه بسبب شغل العيله واسرتي فكنت مسستم نفسي على كده يعني. ما كنتش عارف اصلا ان هو في اوبشن ان انا يعني ادرس حاجه تانية. ومش شرط يكون ده الاختيار الاسكن ان انا ادرس حاجه تانية. انا شايف الهندسه على فكره فادتني جدا في طريقه تفكيري وفي شخصيتي. كل المهندسين بيقولوا كده. عندكم عزه نفس. انا اخويا الكبير برضه مهندس. يا ساتر عندكم حته كده اللي هو انا في كتير في المجال على فكره. لا بس هي برضه بتخليك تفكر بطريقه كده منظمه. صح. فهي في دي انا عشان انت لو منظم هتبقى منظم. هم المهندسين عندهم كده مرض انا مهندس. انا ببني. انا باش مهندس. يعني انت لما يجي تركن مثلا وانا قايل للسايس غصب يا باش مهندس اركن فين، تلاقي اخويا بقى عايز يجي يسكعني قلم. مهندس ايه يا حيوان؟ انا
تقول على فاهم قصدي. الدكاتره كمان على فكره ده لا بس المهندسين عندهم يعني حته كده. هو انت كنت عامل ازاي في المدرسه يا حفظي؟ هموت واعرف. انا كنت هموت واعرف انت كطفل كنت ايه. بص انا كنت منطوي شويه في اقتنع قول لي. ايوه كنت منطوي جدا، كنت خجول جدا. لما نقلت من مدرسه فرنساوي مدرسه جيزويت، مدرسه يعني ستريكت جدا، جيش مش جزاوته ماشي على نظام ومش ومره واحده رحت مدرسه امريكيه، مدرسه جنسيات مختلفه ومدرسين امريكان وحياه منفتحه جدا يعني. بصراحه التاقلم ده كان صعب جدا يعني. وقعدت اول سنه بعاني جدا وانا في المدرسه الامريكيه. كنت يعني لا كان بيحصل فيا يعني حاجات يعني سخريه بقى وناس يعني لا. وكنت يعني كان سنه صعبه جدا. انا كنت منطوي، كنت خجول، وكنت خايف في الوقت ده صراحه. انت نقلت سنه كام؟ بس كان عندي يعني 5 ابتدائي 6 ابتدائي. اوكي، فكان عندي 11 سنه ولا حاجه زي بس قدرت استخدم ذكائي ان انا ازاي اكسب الناس دي من غير ما اروح ابلغ. يعني انا كان في مدرسين يجوا يقولوا لي انت احنا حاسين ان انت مضطهد او ان انت ساكت ليه، ما تقول لنا طب لا في حد عايز تبلغ عنه وفي حد عايز مش عارف ايه. فانا قررت ابقى احاول اكسب الناس دي يعني الاول ما كانش عندي لغه قوي يعني، كنتش بتكلم انجليزي يعني، كنت بتكلم انجليزي ضعيف يعني. اصلا رحت مدرسه امريكيه والانجليزي بتاعي كان ضعيف جدا، كنت في مدرسه فرنساوي. فابتديت اشتغل على اللغه، ابتديت اتفرج على افلام اكتر عشان افهم الناس دي افلام امريكيه عشان افهم الناس دي بتفكر ازاي. ابتديت اتعايش معاهم لغايه ما في خلال سنه كلهم اصحابي، كلهم يعني بقيت جوه الجروب وجوه حطيت يعني استراتيجيه ودرستها عشان تعرف برافو. ايوه صح. فده غير لي حاجات كتير بقى في طريقه تفكيري يعني. كنت اكاديميا بقى انا كنت عامل كده اللي هو ايه يعني، ما كنتش ثابت خالص. مش شاطر ومش قدك شويه فوق شويه. انا كان عندنا جايزه كده اللي هو اكتر طالب عمل زي طفره كده او تقدم يعني. كان اسمها موست امبروفد ستودنت. انا كسبتها 3 مرات. مش عارف دي حاجه كويسه ولا وحشه. لا هو انا كنت ضعيف قوي كده. لا هو كسبها 3 مرات ده معناه ان هو في 4 مرات كان فشل ذريع فاهم، عشان يطلع يمبروف كده. هو انا للدرجه دي تحتك؟ لا كنت والله لا. وكنت يعني اطلع من سي ماينس ل A ماينس وبعدين يعني. فكان دايما لغايه ما ثبت بقى في الاخر سنتين، ثبت على مستوى معقول يعني، مستوى كويس اللي هو اهلني ان انا اخش في جامعه كويسه في انجلترا. ودرست في انجلترا وانا هناك بقى حبيت السينما. فالهندسه دي كانت في انجلترا. بس حبيت السينما وانا في انجلترا، لان مره واحده لقيت نفسي في مدينه تقدر تروح تتفرج على فيلم ياباني من الثلاثينات نسخه 35 مللي يعني، او السينما الروسيه، السينما الفرنسيه، السينما الاوروبيه يعني كلاسيكس بتاعت. تعرضت بقى لكالتشرز مختلفه فقدرت صراحه فتح دماغي شويه في يعني ان انا اشوف افلام في السينما في النسخه 35 مللي دي. بالنسبه لي كانت حاجه ممتعه جدا. كنت بروح لوحدي، ما حدش كان بيرضى يجي معايا طبعا، بروح اقعد لوحدي في السينما واتفرج على الافلام دي. انت عارف حبيت السينما من لندن يعني. بمناسبه حب السينما اللي متمطوره في كل حته، كنت انا في سان دانس فيلم فيستيفال زي ما هو كان بيقول. كان عندنا فيلم والفيلم كان لسه على الورق، فكنا رايحين نقابل منتجين وكده ونتكلم معاهم. بيبقى زي هناك بقى مفيش حفلات، ومش قصدي ان احنا يعني احنا عندنا كل حاجه، بس هناك فاكر سان دانس ما فيهاش حفلات، انت وما فيهاش بدل اصلا انت، ولازم تلبس النيم تاج بتاعك انت بتعمل ايه عشان اي حد يجي يبص يقول لك بقول لك ايه كذا، يخش في الموضوع على طول فاهم. فقابلته، كنا في اخر حته في امريكا والدنيا تلج وبتاع، وبعد كده مش عارف رحت فين قابلته، بعد كده فتحت انستجرام لقيته فاهم قصدي. انا كان عندي فيلم سنتها. ايوه ما انا دخلت اتفرجت عليه، كان حاجه فرعوني، حاجه كان لا هو مش قديمه، هو كان فيلم كان اسمه الاقصر، هو متصور في مدينه الاقصر. سوري بالظبط. وهو بطوله نجمه انجليزيه ترشحت لاوسكار افضل ممثله من سنتين، ادري رايسبرو. وكان انتاجي يعني، وكان انتاج مشترك كمان مع شركه انجليزيه او مع حد يعني، كانت مخرجه فلسطينيه او من اصل فلسطيني بس انجليزيه الجنسيه يعني. انا حضرت معاك في القاعه بتفرج. وصراحه فيلم يعني اللي لما تشوف الفيلم ده هتحب مدينه الاقصر جدا، هتحب البلد. انا شايف انه فيلم يعني يمكن ما خدش حقه في مصر، لانه فيلم برضو مهرجانات شويه، فيلم فني شويه، فما تعرضش تجاريا في مصر. اتعرض على
بعض المنصات، اتعرض في انجلترا، في امريكا، في فرنسا، في عده دول يعني. لكن الحاجات دي بتبقى فلوسها راحت لما ما بتتعرضش تجاريا. انا للاسف اعرف ان هي لو ما نسبة- كسبتش حاجه ما بتاخدش عليها فلوس. ده حقيقي، ده حقيقي. لا مش الفكره، بس الفكره ان لو ما اتباعتش او اتباعت بارقام قليله. ما انا قصدي خلي بالك لو ما دخلتهاش تجاريا ده معناه ان هي ما اتباعتش. ما هو المشكله ان الفيلم نزل مهرجان ساندانس في يناير 2020، بعدها بشهر او شهر ونص السينمات قفلت كورونا اثرت في الكوفيد. فانت عديت يعني الفيلم يعني نزل في اسوأ وقت بالنسبه للبيع والتوزيع يعني. فطبعا بس انا قصدي ليه ممكن منتج يبقى عايز يعمل فيلم مهرجانات وهو عارف ان ممكن ما يتباعش تجاريا فيخسر فلوسه. لا انا كان عندي امل انه يتباع بعد لو اتعرض في مهرجان مش زي بتكلم عليك، ساندانس. بتكلم منتج عامه. لا ما هو برضو اي فيلم حتى لو هو فني لو تكلفته مش كبيره، لو هو معمول بالموديل بتاع السينما المستقله. يعني خلي بالك النجوم الكبار لما بيعملوا الافلام دي بيتنازلوا عن جزء كبير قوي من اجرهم، وفي بيشتغلوا ببلاش اصلا، وفي بيشتغلوا ببلاش. بس يعني انا الممثله اللي بتكلم عنها دي السكيورتي اللي جاي معاها من بره كلفني اكتر من اجرها. يعني الايجنسي او الوكاله بتاعتها كان عندها شويه اشتراطات، لا خلاص هي تنازلت عن معظم اجرها. هتاخد مثلا نسبه من الارباح لو في ارباح ان شاء الله، بس لا في سكيورتي وفي مش عارف سفر بشروط معينه، وفي مش عارف ايه، وزي المساعد واللبيس والحاجات ممكن ياخدوا. فالمصاريف اللي حواليها كلفتني اكتر بكتير من اجرها هي. الراجل بتاع السكيورتي ده جه قاعد احلى 3-4 اسابيع دفع لبودي جارد، قاعد في الاقصر بيتشمس في مارس بزور معابد، وقاعد في وينتر بالاس يعني ولا ليه اي لازمه، ما عملش اي حاجه ولا في لحظه حس هو اصلا ما حدش عارفها في الاقصر، ما حدش هيضايقها يعني. اخيرا هيبقى بيحاولوا على حاجه. بس انت ليه دايما موجود في كل الفستيفالز؟ في حاجه بتحاول تثبتها، عايز تودي الفن المصري بره، انت موجود في كل المهرجانات اللي انا ممكن اتخيلها في حياتي. لا هو لما بيبقى عندي فيلم او يعني بص في مهرجانين بروحهم حتى لو ما عنديش افلام بصراحه، كان برلين. لان بعمل لقاءات مهمه جدا بمنتجين وشركات تانية وبجهات مختلفه يعني. لكن لان كل الناس متواجده في المهرجانات دي بالذات، كان يعني بتلاقي اي حد في صناعه السينما في العالم بيهتم بان هو يعمل عمل يخرج خارج حدود البلد اللي هو شغال فيها، لازم هتلاقيه متواجد في المهرجان طبيعي. فانا بروح عشان لازم اروح. انا في كان بصحى من 8:30 9 الصبح، ببقى اول ميتنج 9:30 او 10، بخلص 8 بالليل يعني. بيبقى يوم عملي يعني فظيع. بيبقى شغل انما في مهرجانات تانية بروح لما يبقى عندي افلام، يعني رايح بفيلم، رايح عندي على الاقل بيبقى عندي ندوه، بيبقى عندي حاجه يعني شارك في زي فينس مثلا. المره دي عندي 3 افلام في سوق اللي هو البوست برودكشن، وفيلم في الاختيار الرسمي. فيعني مضطر اروح، عندي يعني في حاجات كتير لازم الواحد يتواجد عشانها. تورونتو مثلا مهرجان بحبه جدا، بس بروح لما يكون عندي فيلم، لما يبقى في حاجه تحب بتحس ان انت فخور بنفسك اكتر او مبسوط اكتر لما عندك فيلم في مهرجان ويكسب، ولا لما يختاروك حكم في مهرجان؟ بحس حكم في مهرجان دي حاجه ذو هيبه وقيمه فظيعه. على حسب المهرجان يعني. انا كان يعني السنه دي كان في قسم من اقسام، مديره قسم من اقسام مهرجان كان يعني قالت لي يعني نفسي ادعوك تبقى يعني عضو لجنه التحكيم، بس انا حاسه ان انت مقدم 3 افلام السنه دي، يعني حاسه ان هيبقى صعب اكيد. فقلت لها لا طبعا انا الاولويه الافلام. يعني الاولويه ان الفيلم ياخد فرصته. لو ما عنديش فيلم ممكن احب ابقى في عضو لجنه التحكيم لو بس بالنسبه لك الفيلم اهم. طبعا. والمخرج ذنبه ايه او صناع الفيلم ذنبه؟ لا بقول لو انت يعني يتحرموا من المشاركه بسبب ان انا بقول عضو لجنه التحكيم. احساسك بتبقى مبسوط اكتر لما يختاروك كحكم ولا يختاروا فيلمك؟ انا بالنسبه لي الفيلم اهم. اوكي. مش عارف، بحس جادج في كان فيلم فيستيفال ولا في الاوسكار. نفسك تقول لهم اطلع بره وحاجات كده. عندي الساديه، عايز اطلع الساديه. ما بنقدرش نعمل كده. لا مش حلو. توم براد عن اذنكم شويه، عارف. شاركت في فينس عضو لجنه تحكيم ده وساندانس الاثنين. دي كانت تجارب بالنسبه لي مهمه، لان المهرجانات طبعا السلكشن بتاعها حاجه مهمه جدا. طب يا جماعه انا نفسي اعرف الاجابه بتاعت السؤال اللي انا بساله. هو بعد ما دخلت كل ده امتى دخلت في العالم ده؟ ما انا بقول لك وانا احكي لك انا والله انا هفضل وراك. قررت اكتب عندي فضول فظيع. كنت عايز اخرجه وانا في لندن، كنت عايز اخرج الفيلم ده. فيلم
فانت حبيت السينما في لندن. كتب سيناريو وهو في لندن. ماشي. وكان وانت عايز انا يخرجه. عايز اعمل تمام. الفيلم ده ان شاء الله يكلفني يعني اعمله ب 3-4 آلاف جنيه استرليني، انا واصحابي نلم الفلوس ونقعد نعمله مع بعض، بنهزر يعني. الفيلم ده هنعمله كده. فاراه بعد كده طارق العريان، تعرفت عليه بالصدفه من خلال حد يعني، وابتدينا كان بيجي لندن يعمل تليسين للاعلانات. كان كنت بدرس مش عارف ايه بالظبط، وانا كنت بدرس في لندن، فكان كل ما عارف زمان كانوا بيروحوا كانوا لندن بيسافروا يعني. لندن عشان يعملوا صح. يلون. احنا قلناها في حلقه تانية، فهو كان اتعلمتها. مش مصدق نفسه. بقول له زمان كانت الناس بتاخد الافلام وتسافر، بني ادم يركب طياره ويسافر يروح يقعد هناك في يلون برودكشن. انتوا المفروض تعملوا كده في البودكاست يعني روحوا لونوا يعني، عشان انا برضو يعني الضيف يحس ان هو ايوه هنروح نلون. بالظبط هنروح قول هيطلع يعني. فطارق قرا الفيلم في يوم، اديته له قراه بعد سنه، انا فاكر قعد 9 اشهر كل شويه اساله، وانا بطلت اساله. قريت الفيلم، المهم بعديها ب9 اشهر كلمني قال لي على فكره قريت الفيلم اللي اديته لي. اكيد انا كنت نسيته بقى، انا مش فاكر. فبس فقال لي على فكره ده احلى حاجه انا قريتها. انا بقالي سنتين بدور على كاتب، عشان انا بقالي 5 سنين ما عملتش فيلم، وانا بقالي 9 شهور بعت لك الفيلم ما قريتوش ليه. ومش يعني مش لاقي كاتب يعني يشتغل معايا على الفيلم وكده، وده افضل حاجه انا قريتها في يعني في السنين اللي فاتت يعني. وانا حاسس انك يعني بس ده كان فيلم عربي مش فيلم انجليزي؟ لا كان فيلم بالانجليزي. فيلم انجليزي. كان اسمه ليتنج جو. كان فيلم بالانجليزي بس مش هو ده اللي عملوه. يعني هو شاف كتابته حلوه فقال له تعالى لي بقى. الكتابه السينمائيه ملهاش علاقه باللغه، يعني انت ممكن تكتب الفيلم باي لغه، مش مهم خالص اختيار الكلمات، مش المهم توصف وتحكي. يعني سواء كمان الحوار، انا بشوف ان هو يمكن في المرتبه الثالثه او الرابعه في الاهميه بالنسبه لي. يعني الاول انك تبني شخصيات صح، انك تخلق بنى مظبوط في صراع متصاعد، سبتكست حلو يعني، في تطور للشخصيات، في يعني في العناصر اللي بتخلي الفيلم كويس يعني. الحوار ده عنصر من العناصر بس هو مش اهم حاجه يعني. والحوار ده ساعات ما بيتظبطش الا بعد 3 أو 4 أو 5 درافت يعني. فاللغه نفسها مش مهم خالص يعني. فلما تقرا فيلم، انا على فكره في فيلمين 3 كتبتهم بالانجليزي بالرغم ان هم في الاخر يعني في منهم فيلم اماراتي، انتاج اماراتي، كنت انا برضو مشارك في انتاجه، وكان فيلم متعدد الجنسيات يعني، كان ابطال مصريين وسعوديين وسوريين، فكتب بالانجليزي عشان يبقى يعني، وكل ممثل اشتغل مع المخرج على الادابتيشن بتاع الحوار بتاعه. انا بشوف افلام كتيره يعني، لما بقرا افلام في مشاريع زي مثلا بتشوفها في سينيجونا مثلا، او في ملتقى القاهره السينمائي، او في سوق البحر الاحمر، او شيء، معظم المشاريع بتتقلد بالانجليزي. بس هي مشاريع عربيه يعني، لان الناس فاهمه ان اللغه ما تفرقش في حاجه في السينما. انت لغه السينما لغه بصريه اصلا، فمش لا مفهوم جدا. ايام تشارلي تشابلن بالظبط. فانا كنت كاتب الفيلم ده بالانجليزي، طارق قراه ما حطش في الاعتبار فكره ان لا انا كاتب لغه مختلفه. بس عايز اعترف لك بحاجه، انا كان العربي بتاعي ضعيف ساعتها يعني انا كتبت السلم والتعبان، الوصف بالانجليزي والحوار بالعربي. لا يا بجد والله. حلوه منك يا مسيو طارق انك عديت الحوار. ايوه حلو. فده كان اول حاجه كتبتها او اول حاجه خبط كده على طول برضو. حلوة يعني اول حاجه سلم والتعبان كده خبط يعني. بعد كده تيتو، بعد كده بلاقي حظوظ يا باشا. في ناس شقيانه بقالها. طب دلوقتي احنا عندنا شباب كتيره جدا بتتفرج، احنا بنخلص خلاص دلوقتي. اوكي تمام. شباب كتير قوي بتتفرج، في شباب كتير عايز يطلع منتج، في شباب عايز يطلع سيناريست، في ناس عايز تشتغل معاك، في ناس كاتبه حاجات حلوه قوي على فكره ومش واخدين فرصتهم، ما بيعرفوش يودوا يعني. انا بيتبعت لي عندي على الانستجرام وفيسبوك كده بيقول انا كاتب ورق عايزه ممكن ابعته لك تقراه، فبحس ان هو انا اللي هقراه قبل ما ابقى مهتم بالانتاج والحاجات دي. تقول لهم ايه الشباب الصغير اللي عايز يخش المجال ده؟ تقول ايه اللي بيكتب؟ تقول ايه اللي عايز ينتج؟ تقول الوقائع الحقيقيه اللي يقدر يعملها في حياته؟ دلوقتي الموضوع بقى اسهل واصعب في نفس الوقت. اصعب لان انت عندك كتير ناس كتير قوي بتصنع محتوى، وناس كتير قوي بتكتب، ناس كتير قوي بتعمل فيديوهات، وناس كتير قوي بتسمي نفسها مخرجين وبيعملوا افلام قصيره. للاسف كل ما ده بيكتر الحاجه الحلوه بتتوه، او ما بتعرفش توصلها بسهوله، لغايه ما بس حد بيشاور عليها وتبتدي
تتفلتر كده. فهي يعني انا بشوف ان السوشيال ميديا واليوتيوب والموبايل فونز والحاجات دي خلت الدنيا اسهل واصعب في نفس الوقت، لان بقى في محتوى كتير قوي، بس في نفس الوقت الاسوأ يعني، او الحاجات يعني على المستوى اقل هي بقت هي الغالبيه العظمى يعني. فبالتالي الواحد ما بيلتفتش قوي او ما بيلاقيش بسهوله الحاجه الكويسه. بس برضو لو انت عندك حاجه كويسه، لو انت عندك فيلم مدته 3 دقائق مدته 5 دقائق وقدرت تعمله بكاميرا صغيره او يعني قدرت تعمله بشكل كويس، لو قدرت بس تخلي الناس تشوفه او تاخد بالها منه، او من خلال مهرجان او من خلال مسابقه او من خلال منصه، ساعتها هتبان قوي، لان الحاجه الكويسه دلوقتي نادره جدا. نفس الشيء بالنسبه للكتابه. احنا يمكن بيجي لنا اكتر من 100 سيناريو في السنه كشركه يعني. احنا قافلين الباب شويه دلوقتي لان احنا مسحومين جدا، فما بنقراش دلوقتي حاجات من بره. لكن اللي اقدر اقوله لك ان مثلا لو احنا في خلال ال 15 20 سنه اللي فاتوا استقبلنا اكتر من 1000 سيناريو مثلا او 1500 سيناريو، الحاجات اللي اتعملت بسبب ناس ما نعرفهاش جت قدمت سيناريو للشركه ممكن ما تزيدش عن 0.5%، ممكن ما تزيدش عن 5%. يعني ليه سببه؟ لان معظمها للاسف مستوى يعني. احيانا بنلاقي عمل في بوتنشال في الكاتب، وبنقرا معظم الاعمال يعني، بنقرا معظم الاعمال، وفي ناس بتكتب تقارير. طبعا انا ما بقدرش اقرا كل حاجه، في ناس بتكتب لي ريبورت عن العمل مثلا. احيانا الريبورت بيتكتب فيه باس على السيناريو نفسه والفيلم نفسه مش مهتمين بيه، بس احنا ممكن نهتم بالكاتب نفسه، انه فيه كتابته حلوه، عنده حاجه، في حاجه تستاهل ان الكاتب ده نفضل وراه. في كاتب مش حلو بس القصه اتس فيري انترستنج مثلا، ممكن ده ما بيحصلش كتير يعني. عاده لو القصه مكتوبه حلو هتلاقي كاتب برضو ريكومندد يعني، بس احيانا بتلاقي كاتب ريكومندد بس السيناريو نفسه فكرة حلوة فعلا. اللي انت بتقوله دي فكرة حلوة قوي، ان الناس تبقى بتبتدي تعمل فعلا افلام قصيرة على التليفون، ويبتدوا ان هو ده اكنه فاهم. هو ده اللي بيحصل بس بس قصدي افلام مش كونتنت. بقول لك هو ده اللي بيحصل بس باوجه اخرى. يعني في ناس عالم اليوتيوب مليان مليان حاجات. جاي في دماغي الراجل اللي بيعمل بالو، باين اسمه ايه؟ بالو. بس يا كريم بس ده انت دخلت في الديب ويب. بالو قال في واحد كده يا جماعه عالمي لا كات تاخد واحد من التيك توك وكده وتشغله ممثل معاك في حاجه، تشوف فيديو. هل مثلا حصلت قبل كده؟ في واحد صاحبي لسه بعت لي فيديو لواحد النهارده موهوب جدا بيعمل يعني بيعمل لكن فيديو كده، واحد فيديو بيعمل سكتش اهبل يعني، بس دمه خفيف وبيعمل لهجات 12 لهجه مثلا، لغات مختلفه بلهجات مختلفه بتعبيرات وشه يعني. احيانا تلاقي معظم الناس دي ما تصلحش انها تبقى اكتر من مجرد انها تبقى على تيك توك، ممكن لو حطيتها على كاميرا حقيقيه. في ناس منهم بتحس ان ممكن لو اديتهم دور بجد. اصل التمثيل مش مجرد ان انت تقلد او ان انت صح يعني سكتش يعني. تعمل سكتش. لا، انت لازم تبقى فاهم ازاي تحلل الشخصيه وازاي تبني شخصيه يعني، ازاي تقرا ورق صح، يعني ازاي تقرا سيناريو صح وتفهم الكاركتر يعني. الممثل هو برضو في يعني شويه عمق في الموضوع عشان تقدر تبقى ممثل كويس يعني. بس ساعات بتحصل ان بلاقي ناس بحس انها موهوبه او ممكن يعني. انت بتروح ورش تمثيل وكده؟ للاسف مش كفايه. انا يعني بس ليه بتروح وانت منتج؟ او انا عارف الاجابه طبعا عشان انا بروح، بس يعني لا انا والله بقالي كتير ما روحتش يعني. بس يعني لو مثلا اتعزمت على مسرحيه حلوه لو عندي وقت هحاول اروح، بحاول. لكن في الاخر انا خلي بالك انا كمنتج برضو بعتمد لحد ما على في التمثيل. انا الممثلين كتير بيقولوا لي عايزين نمثل مش عارف ايه. انا بحاول ما اقابلش ممثلين الصراحه. ما تقابلش ممثلين؟ لان مش هيبقى عندي وقت اعمل اي حاجه تاني. انا بالعكس انا بهتم اكتر لو سيناريو كويس او مخرج كويس يعني. الممثل في مخرج او كاستنج دايركتور او في طرق تانية هيوصل لي من خلال الطرق دي. انما انا او ممكن يبقى بيعمل بودكاست وجايبك عمل حلقه وقعدك قدامه. لا انت اوريدي واصل انت اوريدي انت في حته تانية اوريدي. بس عمرنا ما اشتغلنا مع بعض. مش عارف ليه. ما اعرفش. انت المنتج. ايوه انا المنتج. لا باظ. فانا بشوف ان لا، دور المنتج ان هو يهتم اكتر بالمخرجين والكتاب. بس انا قصدي انت بتحضر ورش اصلا؟
ورش لا مش قوي والله، قليل قوي. حضرتش ورك شوبس قبل كده؟ يعني جي لا ما روحتش ولا لا؟ جي. لا أوكي. لا مع مروه جبريل ساعات كنت يعني لان مروه في البدايه كانت معايا في يعني كانت، فمروه رحت لها كذا مره بس يعني يعني لا بس في ناس ببقى مهتم بيهم بنصحهم ياخدوا ورش، يعني ببقى شايف ان عندهم بوتنشال في روح خدوا ورش. قوي بالظبط. طيب احنا دلوقتي في تي شيرت بتاعت البودكاسترز، الاهرامات والقلب والمحبه والحته من اللوجو والحاجات دي، وانت هتمضي لنا عليها زي لعيبه الكوره كده، واللي اللي هيجاوب على سؤال في السوشيال ميديا هيكسب. وهنجيب ماركر نخليه يعملها تاني يا جماعه عشان تبقى باينه وجميله. كاركترز طول. ميرسي يا مسيو. والله كنت هكتب حاجه. وعايزين من مكاننا هذا نشكر قلم دي ان هم وفروا لنا هذا المكان الاكثر من رائع، وطبعا نشكر مسيو حفظي على المعلومات الهامه اللي قالها لنا. ارجو ان انتوا تكونوا اتعلمتوا حاجه جميله. لا انا اصلا النهارده انا هنفسه في الانتاج اصلا، خلاص اخدت منه كل اللي انا محتاجه، اخدت كل المعلومات. هيبتدي ينتج خلاص. شكرا. ميرسي يا حفظي، شاكرين جدا حبيبي.